المغربيه. المنافسات الافريقيه، البارح فريق الجيش الملكي رجع بتعادل 2-2 مع بيراميدز المصري. الرجاء قبل منه عطات قتله لفيبرز وضرباتهم 5-0. في انتظار الوداد البيضاوي اللي غيدخل المنافسات هذا الاسبوع، مقابله غادي تكون عنده مع القبايل نهار الجمعة مع 8. كاس العرش، نهاية الاسبوع عرفت مقابلات كانت في قمه، بعض المفاجآت، ابرزها اقصاء فريق المغرب الفاسي في الملعب ديالو امام اتحاد طنجه ب2-0، والاقصاء ديال السواله في الملعب ديالو امام حسنيه اكادير ب2-1. programme ديال الدوري الاحترافي، خرجوا جوج ديال الدورات اللي غادي نقربوكم منها ونناقشوها. كذلك الاعتراض ديال فريق الرجاء البيضاوي في l'affaire ديال اللاعب المراني، خرج الاعتراض ولكن نقاش حول ماذا وقع في هذا الاعتراض. غنناقشوا كل شيء هذا الشيء معكم مستمعينا الكرام كيف العاده. حاج نجمي الحاج، اهلا وسهلا. اهلا وسهلا سعدي، وتحية طيبة مستمعات ومستمعي راديو مارس. خويا عبد الكريم في الاخراج، كادير اليوم معنا في التكنولوجيا. غادي نبداو بالمنافسات الافريقية بعد ما المغرب اختتمنا الموندياليتو نهار السبت. الحمد لله الامور دازت بخير، تنظيم رائع، المغرب يمكن اسرع موندياليتو المغرب كيقدر انه يقضي فيه الغرض وكيوجدو وكيساليه. يمكن نجاح جماهيري، نجاح من ناحية الكره، من ناحية الاهداف، من ناحية الفرجه، من ناحية الجماهير، نجاح بجميع المقاييس. الان كل شيء كينتظر اعلان على تنظيم المغرب ان شاء الله الكاس افريقيا 2025 ان شاء الله، اللي غادي تكون هنا ان شاء الله في المغرب ان شاء الله، بالرغم من الغيط والبكا والشكا وكاع هذاك الرواج اللي عنده، ولكن ان شاء الله حنايا متيقنين ان شاء الله بان المغرب غادي ينظم. بغى اللي بغى واللي ما بغاش يضرب راسو في الحيط، ما عندناش اشكال في الحياه. mais نهضروا على المنافسات الافريقية قبل ما نهضروا على الرجاء. الجيش البارح 2-2، نقطة مهمة، ماركاو deux buts à l'extérieur مع بيراميدز اللي كيبقى فريق محترم، فريق قوي في الدوري المصري. يا هذه كانت مقابلة صعيبة على فريق الجيش الملكي، انك كتسجل بعد جوج ضربات ثابتة، وكنت دائما واحد الوقت كنت يعني حتى الهدف اللي تسجل عليك تسجل في واحد الوقت اللي شوية surtout صعيب، في الدقيقة الاولى من المقابله. هنا كيبان عدم التركيز، حيت ملي كان في la défense. في la défense و surtout في ال milieu terrain. سي ملي كنشوفوا ال milieu terrain كاين ناجي وكاين حريمات. انا بالنسبة ليا c'est le même rôle، ولكن ملي كيكون حنا غادي ندخلوا كاع في le côté technique، ملي كتكون les لاعبون 4 4 2 4 4 2. ما فهمتوش انا علاش 4 4 2. دابا علاش ما يديرش دائما 4 3 4 2 3 1 ولا 4 4 3 3؟ ولا هذاك الناجي وحريمات ولا كيليمينو في جوج في خطره. هو ملي كتكون passe بجوج بحال كاين واحد. انا ملي دخلوا بديك الطريقة وجا الوقت باش يدير ثلاثة في ال milieu terrain، surtout ملي ماركا deuxième but. bon، واخا كان ما كانش الوقت شوية ضيق، ولكن عاود دخل ثاني وبقى بنفس الطريقه. انا كيبان بان انت كنتي واحد الوقت، هذا تساؤل يمكن هو قراب للمقابله المدرب وال staff technique، ولكن كتبقى الطريقة باش تماركو les deux buts اللي تماركاو على فريق الجيش الملكي، كون كان واحد زايد في ال milieu terrain مغدوش كل الامور ما غاش تكون بحال في ديك الطريقه. هذه الملاحظة اللي انا لاحظت، ملاحظة يعني في محلها من الاول، وانا متخوف كنشوف ملي بداو بديك الطريقه، حين دابا مع جابوا الصهد، والصهد تا هو attaquant بغا يدخلوا، ولكن القوة ديال الفريق ديالك هي ملي الفريق الجيش الملكي واحد المدة معينة وانت كتلعب بهذاك le système دار 4 3 3، وكنت هذاك وسجلتي به وكتحط المراتب الاولى في البطوله، وكتبان بانك قوه، وكتبان بانك surtout في الاستحواذ على الكره، كتستحوذ الكره واحد المدة معينه، surtout الى حسبتي يعني النسبة شحال كتستحوذ في المقابلة كتكون دائما على الفريق الجيش الملكي. وكاين عندهم واحد طريقه باش كيلعبوا، هي طريقه بانهم كيبنيو من ال gardien de but. وفي هذه المقابلات كاع ديال هذه السنه، هذا العام، بان بان الفريق الجيش الملكي متوازن، ولكن ملي كتشوف بعض المقابلات، surtout هذه المقابله، ولا عنده اشنو هو القوة كان ديال فريق الجيش الملكي؟ دائما كنقولها، هو ال milieu terrain و l'attaque، surtout في les contres. عندك des attaquants مزيانين surtout في les contres وهذاك، وكيعرفوا يمشيو، ولاو خدامين sur le plan défensif اكثر ما هما خدامين في sur le plan باش يكونوا des attaquants، يعني يديروا واحد الاضافة surtout من الناحية الهجوميه. المهم، كيف ما كان الحال، النتيجة انا كنشوفها ايجابيه، وكانت كنتمنى باش كنت كنتسنى باش تكون النتيجة احسن من هذه، يعني كنت كنتسنى باش تكون الفريق الجيش الملكي، ولكن مع الاسف ملي كتغير واحد الطريقة ديال اللعب ديالك كيبان بانك surtout en deuxième mi-temps، الا لاحظتي en deuxième mi-temps عادل، بانه فريق الجيش الملكي عانى، وتا بالنسبة للدقائق الاخيرة من المقابله. occasions ديال البيت. معاناة كبيره. ولا شفنا الطريقة باش سجلوا، ما سجلوا sur action، ما سجلوش شي balle arrêtée. balle arrêtée ولا. راه هذه كلها كتخليك تفكر علاش ولماذا، واش درت وكيفاش، وهذا اللاعب اللي لعبت انا اشنو الاضافة اللي عطاه، وشنو هو، شحال وصلت surtout deuxième mi-temps، شحال وصلت، شحال بنيت، شحال ضيعت، ما ضيعتش. ملي كتشوف deuxième mi-temps بان فريق الجيش الملكي يدافع، هذا هو اللي كاين بعد فترات اللي قصيرة اللي كتشوفهم، لحقاش القوة ديالهم هي، احنا كنعرفوا القوة ديالهم. كيف ما كان الحال، انا كنعاود ناكد بان فالمقابله انا بالنسبة لي النتيجة ايجابيه، وكنت كنتسنى انا افضل من هذا. كتبقى فريق الجيش الملكي يعني في المقابلات الجاية الامور ما غاش تكون سهله، ما غاش تكون سهله، بحيث بان واخا تستقبل داخل الميدان. وكنحيي انا بعض الجماهير اللي مشات لمصر، تحية كبيره، يعني في هذاك التوقيت ومصر و le déplacement، هادشي ماشي ساهل هادشي، يعني تحية كبيره، surtout واخا كان الجمهور قليل، ولكن كتشوف المساندة ديال الجمهور المغربي، يمكن كيجيو حتى من اوروبا، كيجيو من دول الخليج، كيجيو من مصر نيت، مشاو يمكن من المغرب، ولكن شفنا هذاك الجمهور اللي كان كيشجع هو الجمهور ديال فريق الجيش الملكي. هذه انا بالنسبة لي خصها تعطي واحد الاشارة surtout اللاعبين وال staff بان فريق الجيش الملكي الكل كيتسناه باش يدير واحد السنة جيده، والكل كيتسناه باش يمشي بعيد في هاد la coupe هذه. اذا هذا هو انا الخلاصة ديالي، هو بان فريق الجيش الملكي المقابلة ديال البارح خاصو ياخذ منها واحد العبره، surtout كيف قلت en deuxième mi-temps. بالطبع بانك عندك قويه، هذا كتبان قوي، ولكن في ال deuxième mi-temps بان بان الامور شوية بدات كتصعب، و surtout في اخر المقابلة ملي رفعوا من الايقاع، surtout المصرية رفعوا من الايقاع، وكاين غيابات عندهم، راه خصها هذه واحد ينتبه لها، راه كاين غيابات عند الفريق ديال بيراميدز، وهذا هذه كلها. dans tous les cas نقيطه، المهم في الدور المجموعات وتدوز انت الاول. bien sûr، دابا خصك ما تضيعش à domicile، وما خاصكش ما تديرش تعادل، خاصك 3 points، ولا بغيتي ثلاثة النقاط خاصك تستعد لها استعداد كيف قلت، من ناحية سواء تقنيا، سواء بدنيا، سواء يعني تا بالنسبة surtout ذهنيا، وتا بالنسبة للاضافه خاص تكون ديال المدرب. راه شفنا مقابلات كثيرة هذه السنة هذه، كانوا بعض المدربين اثروا سلبيا على الفرق ديالهم. راه كاين هذا، راه تحصيل هذا الشيء واقع وكاين في الكره المغربيه، وشفنا مدربين كتكون عندهم قوة وكيضعفوا ريوسهم بيديهم، سواء في les déclarations، سواء في باش يحط اللعاب وباش يحطو في بلاصتو، سواء بالنسبة avant le match ولا après le match. كاين مشكل ديال surtout كان le côté technique، surtout الناس المسؤولين على le côté technique خصهم ينتبهوا للمسالة هذه. الجمهور هو كاين، الملاعب كاينه، يعني كاين جميع الحوايج اللي غادي تخلي بان اللاعب يلعب في واحد الظروف مزيانه، خص الاضافة ديال المدربين. هذا واقع. انا ما كانش ماشي جيت وبديت كنجبد المدرب، لحقاش شفنا بعض المقابلات متتاليه، سواء في البطوله، سواء في وما نمشيش بعيد، الوداد، الرجاء، كاين واحد الوقت كيعاني، وتشوفوا دابا الجيش، ولكن كتشوف شنو المعاناه كتشوفها يعني في اللاعب وفي التموضع ديال اللاعب وفي التموضع ديال الفريق كله. كتشوف تا يعني شنو هو le schéma tactique، le système de jeu، وكتشوف شنو هو اللي خاص وشنو هو الامور اللي غلبات على اللاعب ما خلاتوش يدير واحد، يعني يحط كاع داكشي اللي عنده. كنتكلموا على الامكانيات ديالو. الفردية والتقنيه. هذا شوية ديال الزعامه. ها؟ شوية ديال الزعامه مهمة في oui عادي. لا، en 4-4-2، bon، تلعب en 4-4-2 plat ولا شي حاجة ماشي، ولكن ملي كتلعب كتشوف بان الفريق ديالك c'est pas ça، حيت شنو هو كتحس بالفرق، لجمتيه بحال ما خدمتيش. انت راه كتحس باللاعب ديالك حيت كتشوف l'adversaire. انت كمدرب، علاش كيقول لك deuxième mi-temps راه ديال المدربين؟ شتي première mi-temps عندك les staff ديالك، عندك les adjoints ديالك، كل واحد عاطيه مهمه. غادي تدخل même pas واحد 5 minutes، même pas 3 4 minutes، غادي يعطيك واحد الخلاصة وانت غادي تعاود change على حساب. على حساب. mais bon، نقيطه مهمه، الفريق الجيش الملكي مع بيراميدز يمكن واحد من المرشحين باش يفوز بهذا اللقب مع فريق الجيش الملكي. كنظن بيراميدز خدا تجربه كبيره، عنده لاعبين كبار. فريق الجيش الملكي، oui، marqua deux buts à l'extérieur، جاب نقيطه من مصر مهمة جدا، ولكن des balles. خصك تكون مزيان باش تماركي les balles. إيه، هذه احسن. ما كيماركي حتى واحد. ولكن ها les corners ما جاوش في ال deuxième mi-temps، يلاه à part واحد corner. mais bon، كان كاينين بزاف ديال الامور اللي خاص اصلاح ديالها، لان احنا محتاجين الجيش انه يمشي مزيان. المهم دابا دور مجموعات هو الجيش يتكلاصا هو الاول ومن تما لتما. عادي، شوف، هادشي اللي كتقول هو اللي كاين. انا علاش كنقول بغيت c'est pas la perfection، ما بغيتش شي حاجة كاع، ولكن الجيش انا كنشوف يعني اللعابه اللي اللي عندهم يقدروا يديروا احسن. انا متفق معك. voilà، هذا هو اللي d'accord، واخا. قال لك سيدي الجيش لا تعاني السي نجمي. واخا، مرحبا، حنا هادشي اللي بغيناها، بغيناها تكون لا تعاني. قال لك سيدي السي عادل، فريق الجيش الملكي ضيع المقابلة ديالو البارح. لا، ما كنظنش بان الجيش ضيعات، بكثر ما ان الجيش جابت نقطه. ضيعات ما نضيع، اللي ضيع الماتش هو بيراميدز، ولكن الجيش داروا un bon match وجابوا نقيطه، عرفوا يديفونديو، واخا كيف قلنا كاين مشكل في la défense خصهم يلقاو ليه الحل، mais الجيش داروا un bon match، جابوا نقيطه مهمه. واش بصح بالعمري مشى الامارات؟ الله يسهل عليه، الله يسهل عليه ويكمل عليه شغله هذاك. قال لك الجيش ضيع الماتش البارح. لا، ما كنظنش بان الجيش ضيع الماتش البارح. قال لك ديما الجيش الملكي والقادم افضل، هذا الشيء اللي كنتمناو ان شاء الله. ديما فار والعز للمغاربة فين ما كانوا. هاد حظ سعيد les équipes marocaines. هذا رشيد من باغي، الله يحفظك اخويا رشيد. خويا عادل، تحية لك وتحية الحاج نجمي. فوقاش لعبه الوداد؟ ان شاء الله لعبه مع القبيل نهار الجمعة مع 8، و après la semaine d'après غيدخلوا فيتا كلوب هنا في كازا. والرجاء ان شاء الله لاعبين حتى هما السيمانة الجاية مع سيمبا، نهار السبت مع 5 لاعبين مع سيمبا في تنزانيا في الملعب الوطني. نتمنوا الخير ان شاء الله للاندية المغربية باش تقضي لنا الغرض وتكاليفا à l'aise باش من تبرزطوش فيما هو قادم. الوداد عندها بيترو اتليتيكو après الجمعة d'après. وغندخلوا دابا الفرق الاندية المغربيه، تشامبيونز ليغ، بطوله تشامبيونز ليغ، كاس العرش، تشامبيونز ليغ، وحنا غاديين 3 ايام، 4 ايام ماتش. هذا هو اللي جاي. الرجاء، فريق رجاء البيضاوي à l'aise مع فريق على قدو، عطاو قتله. هذا هو الرجاء، بدات كتقول لنا شوفوا انا الرجاء، انا واجده، انا كاينه باش نلعب على الشامبيونز ليغ. مهمة l'image اللي كتعطي. هي عادل، ملي كتربح بهذيك الحصة الا وكتقول بان الامور يعني امور جيده، وبالمقابل باش ما نمشيوش سميتو، حتى الخصم كان يعني مستوى عادي وعادي جدا. راه يمكن تبني على مقابله وما تبنيش شي بناء، surtout كنتكلم على اللعاب، بان الامور اللي غادي تجي بان بهذيك الطريقة وبديك السهولة الواحد غادي يعرف بان حتى المستوى ديال الفريق اللي لعب ضد الرجاء مستوى عادي وعادي جدا. راه تكلمنا سي عادل قبل المقابله، قلنا بان هذاك الفريق يدافع، ومقابلات كثيرة دافع فيها وجاب نتائج مزيانه. ولكن في المقابل قلت انا فريق الرجاء دخل بواحد، يعني عرف بان اولا بدون جمهور، اللي كنعرفوا الاضافة ديال الجمهور، وكنعرفوا اللاعب بدون جمهور، كنعرفوا surtout اللاعب المغربي ماشي هو هذاك اللي كنتسناو منه العطاء، اللي كيدير العطاء شوية جيد وهذا، وكيكون الدفاع القوي وكيكون la motivation هذا. ولكن قلنا بان الا كان شي فريق كيدافع راه يمكن نخلق لك مشكله، خليتي واحد المدة زمنيه، surtout première mi-temps، خليتي دار دفاع قوي، وهذا غادي يدخلك الشك. من حسن الحظ بان فريق الرجاء سجل في الدقائق الاولى. هنا كيبان بان حتى هذاك اللي كان غادي يكون عائق على فريق الرجاء ما كانش، surtout في première mi-temps، surtout ملي ماركاو فريق الرجاء يعني في الدقائق الاولى. هذه مسالة يعني كيبان بان الفريق اللي لعب ضد فريق الرجاء فهو فريق جد جد متوسط. كيبقى فريق الرجاء، الحاجة اللي استافد منها هو ملي كتسجل خمسة الاصابات. انا شنو هو، كيف قلت علي، كانت ثقة اللاعب، ثقة ديال المسير، وكيبدا يبني على هذاك الشيء اللي دار في المقابله. راه كاين انت اخطاء وكاين هذا، غادي يبدا يبني على المقابلات الجايه، ولكن الفرق هو اللي غادي يكون في الخصم. الخصم اللي لعبتي معاه ماشي هو الخصوم الاخرى اللي جايه. ها هي هذه المقابلة ملي كتربح بديك الحصة كتكون عندك ثقه. انا علاش تكلمت على الجيش؟ لحقاش الجيش عندها مقومات باش تربح تماك في مصر. كل يعني الطريقة اللي مولفين كنشوفوها بعض اللاعبين، surtout كنقول على ال milieu تاعنا، كيكونوا فيه ثلاثه، كيكون حريمات والناجي، كيكون واحد قدامه، وفي à droite كيكون بحال مثلا راه كنعرفوا اللعابه اللي كان عندهم لعابه مزيانين. هذا هو اللي خاصك تستغل، كيف قلت، القوة ديالك. بالنسبة لي الرجاء مقابله، انا كنشوف بان الخصم اذا كان متوسط استغلوا الضعف ديال الخصم، وهذا هو الفريق اللي كيعرف كيفاش يستغل وكيعرف كيفاش سميتو. ولكن راه فرق ما بين فريق وفريق. حنا دابا حاليا كنشوفوا فريق الرجاء ملي ماركا خمسه، هذه كيف قلت اولا الثقة ديال المدرب، ثاني الثقة ديال اللاعبين، وكيف قلت المقابلات اللي جاية كتختلف على هذه المقابلة اللي لعبوا. كانت بالنسبة للخصم، كنعاود ناكد بان الخصم راه ماشي هو الخصم، يعني خصم راه كيبان جد جد متوسط، اذا خصني اللي زوين هو ان فاش كيكون الخصم على قدو كتعطيه. voilà. خصو يخسر. هذه الثقه. علاش قلت لك هذه؟ ملي كتربح بخمسة كتعطيك واحد الثقه، كتعطيك ثقة حتى المدرب كيخدم في واحد اريحيه، واخا كي غادي يشوف شنو ما هو اللي الحاج. فاش كنشوفوا banc de touche ديال فريق الرجاء البيضاوي، كنشوفوا فيه حفيظي، لاعبين اللي وردي هو باقي ما دخلش، كنشوفوا فيه ناهيري، كنشوفوا فيه واحد خمسة ولا ستة ديال اللعابه، حدراف، لاعبين كلهم حريفيه، كلهم في banc de touche، يقدر الواحد يجيري به هاد الماتشات كلها. الا ما عندكش banc de touche عادي، ما يمكنش تلعب هادشي ديال العصبة ولا كاف، ما يمكنش، impossible. الفرق ديالنا اللي دابا مشاركة في العصبة واللي مشاركة في la CAF، surtout فريق الجيش. انا فريق الجيش عنده فريق متكامل، كنعاود ناكد، فريق يعني بجميع المقاييس. كيبقى التدبير ديال المقابلات كيفاش. بحال دابا نعطيك غير la liste ديال ال banc de touche: حافظي، الهدهودي، حدراف، بن غيت، الناهيري، مذكور، الزرهوني، بن جديده، الوردي، فرقه في banc de touche. oui. شوف بحال بلا ما نحسبوا الاخرين. اللي شي عادي، شي ملي كتدخل دابا الشامبيونز ليغ وكتدخل كيف قلت surtout هاد يعني كتشوف غتلعب مقابلات كثيرة خلال السنه، عندك بطوله وعندك كاس العرش وعندك البطولة الافريقية وعندك les déplacements وعندك les blessures، عندك les شوف كل شيء خاصك تحسبه. الا ما كانش عندك واحد دكه الاحتياط في المستوى ما كاين لاش تشارك. اش غتشارك؟ غادي تشارك واحد لاعب باش غادي تبدلو، واحد الا ما كانش العطاء ديالو surtout في البطولة باش غتبدلو، واحد الا ما مشاش يعني في مقابلات، جوج مقابلات متتاليه، كان عنده surtout في الاداء ديالو، في الثقة ديالو، ما تيقش في راسو، باش غتبدلو. الا ما كانش عندك دكه احتياط في المستوى، banc de touche، الا ما كانش عندك من الافضل ما خصكش تشارك. هاد الانتدابات اللي دار، شوف الانتدابات اللي دارت عادل، شوف من اول السنة ومن قبل من بداية السنه، ملي كنتكلموا على الفرق اللي مشاركة في التظاهرات الافريقيه، تكلمنا على الجيش، على الوداد، على بركان واحد الوقت، تكلمنا على الرجاء، الا ما عندهاش فريق متكامل banc de touche يكون احسن من اللعاب اللي يدخل. اللي كان يقضي. هذا هو. قال لك سيدي خويا عادل، شكون الفرق اللي غادي تشارك في النسخة ديال كاس محمد بن سلمان، خصوصا ان جوائز هذا العام اكبر من الكاف والبطوله؟ ما يمكنش تقول لي الصف الخامس والسادس يشاركوا، يعني كنقولوا فرق اخرى. ما شوف. انا normalement اللي كيشارك هما كيعزلوا les meilleures équipes. كنظن حامل اللقب الرجاء غيكون بطل المغرب غيكون، ويقدروا يكونوا معاهم فرق quatrième ولا cinquième place. كنظن على حسب شحال من كل بلد، شحال من واحد غيشارك منه، mais كنظن الوداد والرجاء غيكونوا، يقدروا يزيدوا عليهم quatrième place ولا cinquième place على حسب القانون اللي غيديروا، واش غياخذوا جوج من البلد، واش على حسب التصنيف ديال البطولات غياخذوا منهم. باقي ما عرفناش اشنو القانون اللي غيديروا ولا الطريقة اللي غادي يخدموا بها. قال لك سيدي عماري، الله يحفظك، وبغيت نسولك واش الكعبي سينا في الوداد ولا في الرجاء؟ والله ما عرفت، ما عرفتش فين سينا. كاينه هضره على الهضرة ان الوداد هضروا معاه لانه déjà داز في الوداد، ولكن ما عرفتش انايا، ما عرفتش زعما فين مشى ولا مع من غيسيني، ولا الله اعلم بعلامة الحق. خويا عادل، فوقاش لعب الرجاء؟ لعب الرجاء ان شاء الله نهار السبت مع 5 مع سيمبا. واخا، كيقول لي ناخذ فاصل. عبد الكريم، ناخذ معك فاصل بعد نواصل. اتصالات كتموت عليك، راه مهلية فيك انت وانتيا. حياتنا غتزيد تحلى مع عروض جوال سخية إلى غاية 20 فبراير. استفدوا حصريا من ال recharge في 22 على التعبئات ابتداء من 30 درهم، وال recharge في 15 على التعبئات من 5 إلى 25 درهم. للمزيد من المعلومات زوروا موقعنا www.iam.ma. اتصالات المغرب، عالم جديد يناديكم. رجعنا معكم مستمعي الكرام دائما في راديو مارس. بزاف ديال les SMS ديال المستمعين الاوفياء ديالنا. خويا عادل، شنو بان لك في التشكيلة ديال فريق الوداد؟ بيضاوي كاينه نقائص كبيره، كنظن بان هادشي ديال نقائص كبيرة في الوداد. الوداد عنده بجوج من الحاجة، عندهم des postes فيهم جوج ثلاثة اللعابه. الى الوداد غنقولوا بان ما عندهاش فرقه، شكون اللي عنده فرقه؟ زعما ما نهضروا زعما بالعقل، زعما الوداد اي poste مشيتي ليه غتلقى فيه جوج ثلاثة ديال اللاعبين، زعما هذا هو العادي. الوداد اش خصهم عادل؟ خصهم اللاعبين يرجعوا في الثقة في نفوسهم، هذا هو اللي كاين. شي دابا ولا الثقة شوية مهزوزة عند بعض اللاعبين، من الطبيعي ومن المؤكد بانه غادي يكون شوية تاثير في النتائج وهذا وحتى في الاداء. اللي خصو يرجع الثقة للاعبين، اولا كنعرفوا التجربة ديال اللاعبين، ما خصهمش يفقدوا الثقة بحكم داك الشيء اللي دوزوا اللاعبين، surtout كنتكلموا على واحد 7 ولا 8 اللاعبين يعني عندهم تجربه. ما من انا تجيني شوية عيب نبدا نهضر على لاعب عنده بحال دوك التجربة ديال بعض اللاعبين في الوداد ونقول بانه ما بقاش عندهم ثقة، بالعكس عندهم تجربه، كيلعبوا في الفرق الوطنية ديالنا، يعني داو القاب، يعني من الضروري ومن الطبيعي خصها ترجع ديك الثقة. والثقة شنو هي؟ يعني حتى بعض اللاعبين اللي جاو جدد خصهم تكون عندهم الثقة، يعني ذاك اللاعب اللي قديم هو يعطي الثقة وهذا، وتا خص المدرب ولا staff وهذا خصو يدخل حتى هو، هذا دوره يرجع. واخا كنتكلموا على اللاعبين عندهم تجربه وعندهم هذاك، ولكن يرجع ديك الثقة. الشيء المشكل عند الوداد الثقة، c'est question de confiance. الا كان ديك الثقة ترجع للاعبين ويحسوا بروسهم بانهم راه يمكن يخسروا اي مقابله ويمكن يربحوا مقابلات كثيرة، راه كاين الخسران وكاين d'accord بانهم مشات لهم la Coupe du Monde. انا كنقول مشات لهم la Coupe du Monde. دير. صافي سالينا. سالينا. دابا. صافي، هذا مساله. دزنا هاد السيمانة تشامبيونز ليغ. تشامبيونز ليغ، وما نبقاش نبنيو على شي حاجة داز في الماضي. خصنا نزيدوا. انت عندك اللي عندك، هو عندك مقابلات كثيره، عندك الشامبيونز ليغ، عندك ال championnat ديال المغرب، عندك la Coupe du Trône، عندك هيا ربحتي la Coupe du Trône، ربحتي في تطوان وربحتي ب les pénaltys، خسرتي ب les pénaltys مع الهلال. اذا الامور، الكره كل شيء فيها ممكن. كيبقى فريق الوداد الا بغى دابا، كيف قلتي عادل، عنده لاعبين، وبالطبع ما كاينش لاعبين، كاين بعض اللاعبين اللي مشاو، كاين ما كاينش المستوى بحال اللاعب دائما كنشوفو en pointe. كاين واحد شوية ديال ماشي هو بحال اللي كان اللاعب، كان كيما يسجل، ماشي اللي مشى. دابا اللي كاين خصنا نشجعوه، خصنا نثقوا فيه، خصنا تا بالنسبة لي انا، كيف قلت انا، ال staff وداك الشيء خصهم يرجعوا الثقة للاعبين. وكتبقى المقابله، تشوف تربح واحد جوج مقابلات، ثلاثه، الامور كترجع الى مجالها الطبيعيه. فهذا هو اللي كاين. خاصة الجمهور، surtout كنتكلموا على الجمهور المغربي ككل اللي كيشجع يعني الفرق ديالهم، خصهم يساندوا الفرق ديالهم surtout في الظروف الصعيبه. الا كنتي تساندني انا ونكون رابح ب4 ولا ب3 ولا ب5 وما تساندنيش في واحد المقابلة اللي تكون انا محتاج لك باش تساندني، لحقاش عندي مقابله صعبة ولا دزت انا في ظروف، surtout في des situations difficiles، surtout au cours d'un match اللي كيكون تا هو difficile، وهذا واللاعب يمكن خرج à côté ولا جوج لعابه ولا ثلاثه، automatiquement غادي غتلقى une équipe un peu déséquilibrée. شكون اللي خصو يرجع؟ راه ال public. وكنعرفوا ال public المغربي و surtout ال public اللي كنتكلموا على الوداد، كنعرف واش دار هاد السنوات الاخيره، يعني كيفاش تعامل مع الفريق ديالو، كيفاش شجع. وكنتكلموا على ال public كله، حتى بالنسبة للجيش كنشوفوا كيفاش كيتعامل، بالنسبة للرجاء، بالنسبة للفاس. يعني احنا بالنسبة لنا كاين هذا الجمهور اللي عطى واحد الاضافة كبيره. كيبقى هذيك الثقة ترجع للاعبين والامور غترجع للمجرى. بزاف ديال les SMS ديال المستمعين الاوفياء ديالنا. قال لك سيدي خويا عادل، بغينا نعرفوا شنو المانع اللي واقف ضد تاهيل لاعبي اولمبيك خريبكا، وشكرا جزيلا. هضروا لنا شوية على المشاكل اللي كتعاني منها فرق خريبكا وطنجه. كنظن منها خريبكا وطنجه هضرنا عليها ودرنا عليها حلقات وحلقات. المانع هو الفلوس، خلص نكاليفي لك، ما تخلصش ما نكاليفيش لك. دوي لينا على الجيش، هضرنا على الجيش. خويا عادل العمري، هضر لينا على بطاطا، راها دايرة 9 دراهم، دايرة شي 11 ماشي 9. حنا هنا كنهضروا على الكره، حنا ماشي عين على السوق، هذا برنامج ديال الكره. البطاطا وهاد الزيادة راه كاع مضرورين بها وكاع ضارة المغاربة كاملين، ولكن هذا برنامج ديال الرياضه، ديال الكره. دابا واش حنا دابا اش بغيتي في هذه العشيه؟ ما فهمتش. نديروا لك شي برنامج اخر، راه كاينين برامج اللي كيهضروا على هذا الشيء وكاينين برامج اللي كيهضروا على، حنا دابا كنهضروا على الكره، كنهضروا على le sport. برامج اخرى كاين اللي كيهضروا على هذا الشيء. زعما ما فهمتش انايا، انتم كاين الغلاء. كاين الاختصاص. وانتم كتهضروا، والله كاين الاختصاص. سير، كاينين برامج اخرى كتهضر على هذا الشيء. حنا كنهضروا في الكره، الا ما بغيتش تسمع داك الشيء ديال الكره سير سمع داك الشيء ديال البطاطا وديال المطيشه، راه كاع مضرورين. زعما حتى اللي مضرور، حنا ما مضرورينش، mais رجع لله، يا دخل سمع وهنينا. الا ما بغيتيش تسمع الكره سير سمع حاجه، راه كاينين زملاء ديالنا في FM، في مدينه، في ميد راديو، في اصوات الله، الاذاعات، سمع لهم اخويا كيهضروا على هادشي. حنا راديو ديال ال sport، ال sport ديال الكره، من الصباح حتى الليل عندنا ال sport والموسيقى، راديو ديال ال sport. وشنو هادشي؟ راه ديال الحياة العادية اليوميه، راه حنا عايشين ولا ما هضرتوش عليها؟ ودابا اش بغيتي؟ ما لا حول ولا قوة الا. 1000 message كيهضر لك هو على بطاطا، وهنا كنهضروا على الكره. بطاطا سير هضر فيها على الناس اللي كيهضروا عليها. لا حول ولا قوة الا بالله. واش غنقول لك الحاج؟ والله العظيم الصبر. قال لك سيدي خويا عادل الله يحفظك، علاش الرجاء ما غاديش تلعب في وسط الاسبوع قبل ما تسافر؟ حيت الرجاء مسافرة لتنزانيا. دابا اللي داروا، فاش كتكون مسافر برا ما كتلعبش وسط الاسبوع، فاش كتكون لاعب à domicile هنا كتلعب وسط الاسبوع. زعما هاد la règle. ها دابا الجيش غتلعب مع توارقه الخميس، حيت لاعبه في وسط الاسبوع، لعبه هنا، غتلعب في توارقه مع الجيش هنا في الرباط، ومن بعد غتلعب ماتش ديالها مع ديك كارا هنا في الرباط. من بعد فاش غادي تدخل الرجاء غتلعب الرجاء الماتش ديال البطولة. وعاد تلعب، غتلعب الاربع ومن بعد غتلعب السبت. الجيش مشات لمصر، ما لعبش وسط الاسبوع اللي داز. دابا هادشي اش غنقول ليه؟ نقول ليه لا، راه السبت فاش مشاو لمصر ما لعبوش وسط الاسبوع، تيدخلوا عاد غيلعبوا، زعما واضحة وباينه، زعما الله يحفظك. شنو داروا في l'affaire ديال اسفي والرجاء؟ l'affaire ديال اسفي والرجاء هضرنا عليها شوف، l'affaire ديال اسفي والرجاء بزاف الناس كيسولوا عليها، نشرحوها لكم، واخا هي affaire سهلة جدا، واضحة وباينه، زعما ما فيهاش بزاف ديال العلم كيف كنقولوا. ماتش كل شيء هضر على لعاب خداها صفرة، هذاك الماتش l'arbitre جبت صفرة للعاب اخر، مزيان. هذا الموضوع هذا كنظن بان اللجنة واضحة وباينه، عندها تقرير ديال الحكم مقابله، غادي تطلع عليه، غادي تشوف واش داير صفرة ولا ما عندوش صفره. عطاه الصفرة راه خصو ما يلعبش، ما عطاه الصفرة خصو يلعب، يعني سهلة ومهله. اللجنة غادي تشوف حاجة وحده، التقرير ديال الحكم. حنا التفاجؤ ديالنا، الاستغراب، هو التعليل اللي جا في الحكم. normalement موضوع بسيط جدا، غادي نشوفوا فيه تقرير ديال الحكم مقابله وغنحكم. شفنا بان اللجنة قالت لك استدعات اسفي ومن بعد استدعات حكم مقابله. علاش غتستدعي حكم مقابله والتقرير كاين؟ ماشي هذا هو المشكل. المشكل هو فاش جينا نشوفوا علاش استدعاو الحكم ديال المقابله، وهذا هو اللي خطير وخص تفتح فيه تحقيق، لان بحال هاد الامور هذه وحنا في 2023 وكنهضروا على الاحتراف، هذا يسطيك الحاج. حنا كان جا عندنا السي بالقشور هنا وقال لنا بانه دابا كاينه ال manuel بليد، ورقة الحكم، ودابا دايرين تقنية جديده، تقنية ديال ال électronique، كيعمروها électronique، وفاش كيكون طالع هو هذاك راه طالع عنده اربعة صفرات، فاش ما كيكونش طالع راه عنده اربعة صفرات، ياك؟ مزيان. ودابا حماق تسطا معايا الحاج، شوف سمعني مزيان. دابا اللجنه اللي خدات ال dossier، وصلها ال dossier فيه ورقة المقابلة الالكترونية فيها المراني عنده صفرة. كيفاش هاد الورقة وصلات لعند اللجنة واللجنة ولات كتناقش ورقة فيها الغلط، ورقة الكترونية فيها الغلط، ودايرين في التعليل بانه عيطوا وحيث بتاريخ كذا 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 الحكم الرئيسي المقابلة التي جمعت كذا كذا كذا، الحكم قال لك فريقين كذا، وصرح ان ورقة المقابلة لا تتضمن اسم اللاعب لانه ما عطاهش انذار كما كذا، وعند مواجهة عيطوا l'arbitre وواجهوه، عند مواجهة الحكم بكون اللجنه، اسمع، بكون اللجنة قد توصلت واطلعت على تقرير الحكم الالكتروني وتبين لها انه يتضمن اسم اللاعب سليمان المراني في خانه اللاعبين الحاصلين على انذار، صرح ان التقرير اليدوي الذي ملأه بخط يده لا يتضمن اسم اللاعب سليمان المراني، وان التقرير الالكتروني ليس هو من يقوم بملئه. ودابا حماق انت معايا الحاج، دابا اللجنة كتوصل لها ورقة l'arbitre، تقرير ديال المقابلة اللي صايب بيدو ما فيهش المراني، والالكتروني دايروا فيه المراني، واللجنة وصلاتها ورقه. انا ما غنقولش لك لا كانت نظرية المؤامره، نقول لك مزوره، ما غنوصلوش مزوره، خاطئه، ما غنقولوش خاطئه، mais كيفاش وصلت هذه الورقة للجنه؟ هذا هو السؤال. واحد غلط. المهم اللي خطا بشر. ولكن حنا واش الحاج في 2023 هذا هو. لجنة هذا هو. كتوصل لها ورقه. هذا هو السؤال عادل، وهذا هو علامة استفهام. دابا تصور في 2023 باقي كنتكلموا في هذا الشيء. يا صاحبي ما فهمتي؟ يمكنش. ولا l'arbitre شكون دابا عمر؟ شوف، دابا السؤال دابا انا نسولك واحد السؤال، ماشي انا وياك، هذاك الشيء ديال الخشيبات الحال. دابا هاد الورقة الالكترونيه، المصدر الوحيد، المصدر الوحيد هو الحكم. هو الحكم. واخا هاد الناس اللي كيعمروا عمروها باش منين عمروها؟ كانوا كيتفرجوا تما في التلفازه بحالهم بحال الناس، بحالهم في التلفازه، وتما عمروا بالتلفازه ولا شنو؟ ما فهمتش انا، ما فهمتش هاد l'affaire انا. ما عرفتي راه ما يمكنش. لا، في التلفازه ما باينش بانه عطى افرتيسمون. لا. كان هي هذيك. دابا واش دابا غنناقش انا وياك الحاج، ندخلوا في التخربيق؟ لا، التلفازه، احنا الفيلم ديال التلفازه شافوه طاح، ما عطاهش، جبد ليه، لا لا. راه كاينين déjà سي عادل في التلفازه وحكموا للعابه. مزيان، دابا غير قول لي شكون اللي غيحكم على العمارة ديال ديك الورقه؟ هو الحكم، هو الحكم. لا. دابا اللي غادي يعمر هو الحكم. دابا الحكم ما عمرش، الحكم عنده الورقات المقابلة ديالو، هي اللي فيها، هي اللي كنبازيو عليها، ياك؟ حيت ما كنبازيوش على التلفازه، كنبازيو على l'arbitre شنو قيد. مزيان، مزيان. كيفاش واش ما بازوش على الورقات المقابله؟ علاش بازاو؟ خاصهم normalement على الحكم يبازو. ودابا ماشي مصيبة هذه؟ ولا الحكم نسى. كيفاش نسى؟ واش حنا لاعبين tournoi رمضان الحاج؟ هذه راه خدمتو، كيفاش نسى؟ لا، surtout لا كان داك الشيء واضح في التلفازه هو نسى. حاجه، اسمع، انا ما تدخلش معايا نسى، فاق، نعس. حاجة وحيده اللي كنعرفوا، الوحيدة اللي كنبازيو عليها هي ورقة المقابله، ورقة المقابلة ديال l'arbitre. كيف ما كان الحالة عادل، هذه الاخطاء ما خصهاش تكون. لا، ما يمكنش. هذا هو اللي كيشوف خطا. خاص يتفتح تحقيق. Bien sûr. راه ما يمكنش. لا، ما يمكنش دوز هكا. كاينه دابا راه هذا راه هذا الشيء راه كيضر بالكرة المغربية عادل، هذا الشيء كيضر بالكرة المغربيه. دابا affaire سهلة ديال الابتدائي الاول، عاود غادي نحكموا فيها في 2 دقائق، 2 دقائق غتوصلنا، غنهزوا ورقة المقابله، هذا السيد عنده، ما عندوش، الى اللقاء. كنوليو اللجنة معيطه على l'arbitre ومعيطه على اسفي، وكيفاش حنا وصلتنا ورقة الكترونية فيها صفراء، واش انت كتبتيه ولا ما كتبتيش؟ كيقول لهم هو: واسيدي انا راه ما عطيتش لهذا السيد صفراء، شوفوا انتم شكون اللي كتب هذاك الشيء، انا مالي. هذا الحكم. هذا الحكم قال لهم انا هذا السيد ما عطيتوش الصفراء، وراه واضحة في التلفازه وكل شيء شافها. وكيفاش وصلت لكم انتم ورقة الكترونية فيها الصفراء؟ هذا مشكل هذه. هذا فهمت. المهم كيف ما كان الحاجة تفتح تحقيق. هادشي اللي خصو. اه صافي، ماشي. لا، ما يمكنش الحاج دابا هاد كاين الشهود وداك الشيء. والله العظيم، والله العظيم سميتو. عرفتي راه حيت كاينين شي وحدين خدامين في العصبه. بعدا كاين واحد شبح كاع ما كاينش، وكاين كان موظف شبح وكانوا وقفوه ومن بعد طلبوا عليه، رجع. ملي رجع كان موظف شبح، رجع ولا غا شبح كاع. كاين اللي خطير، الاخطر، وكاين الناس كيخرجوا الوثائق الحاج. عادي، هذا. كيخرجوا الوثائق الحاج. كتخرج اصاحبي من العصبه، ما يمكنش اصاحبي. وراه جاب الله وثائق عاديه، وكان شي هذا. لا، شوف، خاص يتفتح تحقيق. كل واحد خصو يتحمل مسؤوليه، كل واحد. كل واحد اللي ما قادش. حنا هنا راه واش دابا حنا جايبين هاد الناس باش يحيدوا علينا؟ عاد كنخرجوا عينينا، كنقول شوف خويا ما بقاوش كثروا الهضره، كاين دابا l'application اللي عندك، تك تك تك، غادي نغز ما كيطلعش لك، وحنا l'application فيها الغموض. الصباح يمكن ما وركش البلاصه. ما عاود دير هذه، دار هذه، راه مصيبة والله العظيم. ايوا كل شيء. شوف. كنقولوا صافي. عادل، شوف، شوف دابا هذا الشيء كله باختصار جوج، لا يعقل وغير منطقي وغير مسموح بان يكونوا بحال هاد الاخطاء. هذا هو اللي كاين، هذا point à la ligne. لحقاش ماشي ما خصناش كاع نبداو نتكلموا في مسالة اللي حنا ولينا باغيين demi-finale ديال la Coupe du monde، كننظموا يعني تظاهرات كبيره، عندنا مستوى كيف قلنا، ولكن راه خص كل شيء يصفق تصفيقه واحده، كل شيء خصو يدير نغمة واحده. اذا كان واحد بحال مثلا المصلحة ديال الكره كيعمل وكيخدم وكيجتهد وكيثابر وكحاضر، هذاك واحد اخر كذاك الشيء ديال لا مبالاة وهذاك وبحال هاد الاخطاء، هذه مسالة اخرى هذه. لحقاش ما يمكنش تبقى غادي واحد يعني مفرانيك وانت باغي تزيد وتخليه مفرانيك، ما يمكنش، impossible. حيت في الاصل الحاج، انا ملي خرج القرار، احنا عارفين القرار لانه واضح وباين، انا ما رديتش البال، ولكن فاش شفت التعليل وداك الشيء ضرني راسي، قلت ويلي اش هذا الشيء؟ حاجة عادية جدا، arbitre. ما خصناش ندخلوا في هذا الشيء كاع. حشومه كاع، حشومه كاع. واش الناس كيزيدوا لقدام وحنا نرجعوا للور الحاج؟ وما يمكنش الحاج، وهذه تعطيها افيرتيسمون، تعطيها لا خدا قيد. صافي. وما ديرش خطا، ما خداش ما ديرش خطا، اسمح لي. دابا شوف، راه يقدر الغلط يوقع، حنا ما كنقولوش. ولكن عندك علاش تبني الغلط؟ راه كاين سميتو، كاين ماشي انت اللي كاين في المقابله. كاينين جوج الحكام ديال ال touche، كاين هذاك الاخر ديال سميتو اللي كيكون commissaire de match، وهذا راه كاين تنسيق ما بين. الحاج، تنسى الحكام، انا كنهضر لك على صحاب الاوراق. oui هي. الحكام داروا خدمتهم. انا كنقول لك شارك الحكم. الحكم. شتي هذاك الحكم راه ما غاديش يغلط. دابا قال لك اسيدي الورقة الالكترونية وصلت للجنه. دابا هنا ها فين كاين المشكل. دابا تصور معايا، الورقة الالكترونية وصلت للجنه، ياك؟ oui. شدوها، بانت لهم، حكموا بها، تحكم بان عنده اربعة صفعات وخرج القرار. وسي احنا ولينا عاوتاني في شدين نقطع عليك. تصور دابا ما ردوش البال، هذيك اللجنة ما داروش مقارنه، بانت لهم هذيك، قال لك صافي ها هي عنده، خرج القرار بان السيد عنده الصفراء وهي راه غالطه في الورقة الالكترونيه. فين غنوليو الحاج؟ غنوليو في واحد ال polémique. راه غادي يولي كلشي مظلوم، كلشي غادي يبدا يهضر على حقه، غادي يقول لك حقي، اش غتقول لي؟ مشكلة الحاج. شتي على مشكلة فين كنا غنوقعوا؟ ايوا. دابا ولينا من حاجة ديال tournoi رمضان، زعما شي حاجة اللي عندنا واحد الحكم، كنشدوا ورقة المقابلة ديال l'arbitre، كنشوفوا عطاك ما عطاكش، عطاك راك موقف، ما عطاكش راك ما موقفش. تولينا انا اللي خلعني هو كيفاش ورقة فيها الغلط، باش ما نقولش شي حاجة اخرى، فيها غلط وصلت للجنه. هذا هو السؤال ديالي، كيف؟ واش ما لا رقيب ولا حسيب؟ دابا داك اللي كيعمر جلس في قهوه، تك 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 تك، بان لي تا هو كيتفرج بحالو بحال، تا هو كيتفرج بحالو بحالنا على هاد القبال. ملي هو غادي يعمر، اشنو كان كيتفرج في التلفازه تا هو؟ واش تا غتفرج في التلفازه وبدا تعمر لينا ولا كيفاش l'affaire ديالك؟ ما فهمتش. الناس كيعمروا بناء على معطيات. حكم مقابله كيسالي، كيدير لهذيك الورقة تك تك تك، كيصيفطها لكم في ال boîte. انتم كتاخذوا ورقة المقابلة اللي دار لكم l'arbitre وكتعمروا بداك الشيء اللي كاتب لكم هو. هذا هو اللي خصو يكون. ملي دابا ورقة المقابلة ما فيهاش ولا الكترونيه، فاذا شنو؟ عمروا على كانتهم ولا على خاطرهم ولا كيفاش؟ زعما فاقوا الصباح داروا اللي بغاو وصافي سلك. هذا كيكون عدم التنسيق. هذا ماشي عدم التنسيق، هذه des fautes professionnelles. الحاج، هذه كاع مسوق. شوف، لا مبالاة. دابا واش حنا الحاج لا، ورقة شوف. ورقة مهمة شي بحال لما هذه شي لما كنديروها بحال الناس اللي جالسين. شوف، الا ما نسقتيش وهذاك وما كيف قلتي وهذاك كطيح وما عندكش الحق تطيح بحال هذه المسائل هذه. والمهم خير فيما اختار. والله كنظن بانه بحال هذا الشيء خاص يتفتح تحقيق باش نشوفوا ماني المذنب، شكون اللي دار، لان كان يمكن تكون عواقب اخرى وتدخلنا في شي حسابات اخرى اللي ما عندنا ما نديروا بها. اكسيون سهله، غنمشيو لورقه المقابلة ديال الحكم، نطلعوا عليها، السلام عليكم، وعليكم السلام، اش قال؟ الله يعاون الله يعاون. ملي كنولي اللجنة تعيط l'arbitre وتعيط الاسفي وتناقش ورقه، اللجنة كتناقش ورقة فيها الغلط، هذا راه الحماق هذا. كيفاش وصلت الورقة بالغلط للجنة باش تقرر فيها؟ خاص يتفتح تحقيق. bien sûr. هذا الشيء ماشي اللعب هذا. bien sûr. الا هاد الناس ما قادينش باش يديروا، جاب الله هادشي تجريبي، لان دابا الاعتماد الاساسي على ورقة المقابلة ديال الحكم. ديال الحكم. واللجنة عارفه بان هذا، عرفتي ديك بات تجريبي، حيت السي بالقشور جا هنا. دابا راه كاين شي وحدين باغيين يخدموا وكاينين شي وحدين اخرين قادين الغرض وصافي. واحد جا هنا باش يخدم ويحل المشاكل. انا بغينا نديروا هذه باش نحيدوا الوراق، حنا كنقولوا الحاج صافي، هذاك الشيء ديال الوراق داك الشيء راه سالينا منه. دابا التكنولوجيا تك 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 تك. وتا لقينا تك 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 اللي فيها المشكل. الحاج، خلينا مع صبرا جميلا، هذا الشيء اللي عطى الله الحاج، كنبغيو نزيدوا لقدام، ولكن هادشي ما خصوش يدوز. شوف شوف. ما خصوش يدوز هكا. اللي قلتي تحقيق، هذا هو، خاص يكون تحقيق، وخاص بنادم اللي كيف قلتي اللي دار بحال هاد الاخطاء ولا هذا، وكان خطا كبير وكان خطا غادي يدير واحد الضجة وكان خطا هذا. بالطبع حنا كان دابا كنتكلموا على دار تحقيق وشكون اللي غلط، شكون اللي ما غلطش، باش الامور غتوضح اكثر. oui، وهذا الشيء اللي كنتمنوا ان شاء الله. alors كاس العرش، التاهل ديال الانديه، هواره انتصرت على الركب 1، الفتح difficilement انتصروا على ليزمو بيلانتيات من بعد ما كانوا خاسرين حتى الدقيقة 90 91. شباب فتح البيضاوي دار مفاجاة وحيدوا سلا ب2-0. بن قرير حيدوا واتزم ب1-0. المحمدية تاهلوا على المولوديه وجده وربحوهم ب1. خريبكا difficilement حتى ل 115 عاد ماركاو البيت الثاني وانتصروا على اتحاد امل تيزنيت. نهضة بركان à l'aise. ربحوا الخميسات ب3، طاس خسروا مع الدفاع الحسني الجديدي ب1، الزمامره عطاو قتله تادلا وربحوهم ب5، ستاد ربحوا فتح الناظور ب2-1، الماس خسروا ب2-0 مع طنجه، اسفي ربحوا شباب الجنوب ديال بوجدور ب2-1، الوداد بالبيلانتيات enfin تاكناو تيجبد جوج بيلانتيات وتكاليفاو 6-5، والسوالم خسروا في تيرانو بحسنية اكادير. ما كاينش شي مفاجات كبيرة، لا استثنينا الهزيمة ديال الماس في تيرانا مع طنجه. شنو اخر؟ هادشي اللي كاين à part ça. كنظن بانه وكانت غتكون مفاجاة ديال الفتح. oui، فتح، oui حتى الدقيقة 91 هاد كاليزا. 91 و à part ça الامور عادي عادي، ولكن اللي اهم هو كنشوفوا فرق ديال الهوات، يعني حيدوا فرق ديال كنتكلموا على الراك surtout ال deuxième division اللي ضيعوا. هذه حتى هي علاش كنقولوا بان ما كاينش. انا بالنسبة لي la coupe ماشي كنكونوا بحال هذه النتائج كتكون مقبوله وكتكون وارده، هذا هو le charme، كتكون وارده في الكؤوس على الصعيد العالمي. هذا هو le charme كيف قلتي عادل. وكتبقى المقابل، شوف surtout ملي جبدنا طنجه، جبتي طنجه عادل، طنجه كيدوزوا واحد المرحلة صعبة. كاين بعض الاستثناءات اللي تكلمنا عليها، ماشي هي غادي نفضلوا فريق على فريق. ها هو كنشوفوا بعض المراحل اللي كدوز، surtout هذه المرحلة ديال هذه السنة كدوز منها واحد المرحلة شوية صعيبة. طنجه كنشوفوا 16 مقابله في البطوله، يلا عندها جوج النقاط، يعني جوج تعادلات و14 هزيمه. وكاش كتربح فاس اللي بدلت المدرب والترتيب ديالها في البطولة لا باس به، وامام الجمهور ديالها وربحوا حتى 2-0. كيف قلت ذاك النهار عادل، هو بان هذه النتيجة هذه غتعطيهم على الاقل تعطيهم واحد شوية الثقة في النفس، وتا التغيير ولا تا الانتدابات اللي داروا بان بان كاين الاضافة، وبان بانه كاين يعني سجلوا جوج الاصابات. ماشي سهل باش تسجل اصابات ضد فاس في le grand terrain. هذا كيبقى زعما حدث اللي خاصو ينتبه ليه الواحد. هاد المسالة ديال طنجه ورجعت في حيت كون كان شي فريق اخر، راه حيت كاين بعض العقليات كيقول لك انا غادي نصوفي من هنا وخصني ما عنديش لاعبين وهذاك وغادي ودابا la coupe غتصعب عليا ولا البطولة غتصعب عليا، وكيبدا هو يقول لك عندي الهدف ديالي هو هذا والهدف ديالي. ولكن الى بحال مثلا نشوفوا طنجه عندها مشكل في البطولة ويلا عندها deux points، ربحات la coupe، ربحات في la coupe مع هذاك، اذا فريق اللي بان لي بانه يمكن يرجع. ها هو الرجوع ديالو، لو بغينا نتكلموا على البطولة غادي يكون الرجوع شوية ديالو صعيب، لحقاش راه ماشي ساهل باش بجوج النقاط في 16 مقابله باش توصل لديك 33 34، يعني راه ماشي سهلة. راه باقي 14 مقابله، 14 مقابله الا حسبنا لها غادي تكون واحد 42 نقطة. الا عرفوا كيفاش راه خصهم يربحوا à domicile، à l'extérieur، زعما مقابلات كثيرة خصهم minimum يربحوا. اش ال minimum؟ خصهم يربحوا 14 مقابله. غادي يديروا لها، ولا خصهم على الاقل يربحوا واحد 11 مقابله. 11 مقابله هي 33 مع جوج نقاط هي 35، وباش تربح 11 مقابله راه c'est pas évident. يمكن اللي غادي يشفع عليهم هي الا كانت هذه السنة هذه البطولة الفرق اللي قريب ليها بانه ما يوصلوش حتى ديك 33، surtout الفرق اللي فوق منهم اللي قراب ليهم شوية في التنقيط، هذه ممكن يكون الامور غادي يلعبوا على هذيك الفرق اللي فوق اللي كانت بحال اكادير، بحال وجده، بحال هادو، هذه فرق اللي يمكن تخلي الطموح. وجده وخريبكا. وجده وخريبكا واكادير ووجده. وجده وخريبكا واكادير. زيد عليهم طنجه. طنجه قلت لك طنجه تلعب على طنجه بعدا خصها واحد 4 تربح 4 وكل شيء يخسر. تبقى قريبه. نحيدوا شوية الرواج. oui. بحال زعما لاعبين بوحدهم. بوحدهم. وعاد نشوفوا من تما لتما. حتى الاخرين كيفكروا يربحوا حتى هما اربعة الاولين باش حتى هما يربحوا اربعة المقابلات في الاول. واخا قال لك سيدي رسميا الوداد تنتدب الكعبي ومنتصر الحتيمي. هذا السي محمد الصالحي، السي محمد الصالحي قال لك رسميا بحال زعما هو الناطق الرسمي ديال الوداد ولا هو سعيد الناصري. مزيان سيدي، لا من عندك بغيتي تقولها لينا انت، الله يرحب لك. الا سينيتي ليهم انت وبغيتي تقول لنا هاد رسميا، مزيان مزيان سيدي، الله يجازيك بالخير على هذه المعلومة الطيبة اللي لا لا، واش هذه بغيت معايا الحاج، غادي ناخذ غير فاصل بعده نواصل. You have a person who was there for you in your lowest days and put a smile on your face. Now you have the chance to thank him or her. With Sourire de Reda, you can tag this special person on Instagram posts and join the #Shukran movement. Suicide prevention, all mobilized. رجعنا معكم مستمعين الكرام دائما في راديو مارس. الحقيقة اليوم بزاف ديال الاسئلة، ما عرفتش انا علاش كلشي كيهضر معايا. عادل واش الكعبي سينا في الوداد، وعادل حتيمي غيسيني ما غيسينيش، سينا رسميا ماشي رسميا، واش داخلين فيه واش ما، والله ما عرفت علاش. زعما الناس عندهم des contrats ديالهم مع فراقيهم، واقع مشكل الان. الله يشافي الناس والله يرحم امواتنا، الله يرحم نفسك، الله يرحمهم والله يشافي اللي باقي. الحمد لله الحمد لله والشكر لله، اللعابه ديالنا هما يا بخير وعلى خير. ما عرفتش انا واش فسخوا عقودهم ولا ما فسخوهم، شنو sais pas زعما شنو واقع. كيهضروا على اساس راه غيسيني راه سينا، ما عرفتش الميركاتو سالا هو غيسيني، عرفت زعما. قال لي واحد قبيلة كنهضر معاه قال لي لا دابا هاد الناس هاد اللعابه دابا ملي كيوقع لهم بحال هكا كيحلوا لهم الميركاتو واحد 10 ايام ما عرفتش هاد واش ما فهمتش انا زعما، بغيت نفهمها. هادو اجتهادات هادو. دابا الميركاتو الحال الميركاتو كيتحل من telle date هاد العام من le 2 لا 3 حتى le 31 سد الميركاتو 12 الليل، سالت مع 12 الليل صافي. الله يعاون. شنو دابا ما فهمتش انا. هذاك السيد عنده contrat مع فرقته كيقول لك زعما l'exception ولا هذا، ولكن ما كنظنش. لا كيقول لك بحال هادو اللي كيوقع عليهم الزلازل وداك الشيء، ولكن ما كنظنش كاين. علاش دابا حيت وقع زلزال وتوقف الكره الحياة واقفة؟ دابا قلت لك هذا هو المتداول دابا هذاك، ولكن هو راه ما كاينش. هو دابا المتداول بان اي واحد بانه لا كان شي مشكل بحال مثلا شي حاجة طارئة اللي غير متوقعه، يمكن كيفتحوا كيعطيهم واحد المدة معينة باش يمشيو ويستافدوا من جهة اخرى، ولكن ما نظنش دابا، ماشي ما نظنش كاين هاد الاستثناء. دابا هاد ما نظنش كاين هاد الاستثناء. ولا شوف هاتاي سبور الحاج سحبات من الدوري ديال تركيا، وفي تركيا هما داك الشيء اللي بغاو يديروه في تركيا بغاو يطبقوا. والله تتحماق الحاج. دابا في تركيا هاد هاتاي اللي فيها الكعبي انسحبات، قالت لك اسيدي حنا ضربنا للزلزال وداك الشيء ما عندناش امكانيات ومشاكل وكذا، ياك مزيان c'est très très bien. دابا خلاوهم باش هذوك اللعابه ما يضيعوش يقدروا تبريطاو شي prêter شي فرقه اخرى في تركيا. في تركيا oui. واش دابا حنا في تركيا؟ لا لا كانت هذه في تركيا logique داروا l'exception لان مساكن. واخا واش حنا في تركيا؟ لا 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 كان رسميا نسينا فين هذه انا كتبان لي logique، هذه منطقية الى ما يتحرموش اللعابه، ولكن في ال championnat اللي كاينين اللي فيه كيلعبوا فيه. دابا بغيت غنشرح للناس عافاكم، غير امشي معكم غا بالعقل. دابا هاد الكعبي في هاتاي انسحبات مزيان، هاد هاتين ساحبات في الدوري التركي. حنا علاش غادي نحلوا الميركاتو زعما؟ لا، ما يتحلش، لا ما يتحلش، تسد الميركاتو، c'est fini. ولا هو كيفاش ارسل؟ لا لا، ما شوف، هذاك الشيء خاص بتركيا، لحقاش عندهم مشكل. وعلاش الناس بغاو يسينيو لهم هنا في المغرب؟ لا لا، هذا هو، لا سميتو هذا، لا شوف، هذا ملي كتبدا واحد الاشاعات عادل، شوف، كتولي هذاك الشيء متداول، كيولي راه كاين بعض الاوقات كيولي هذاك الاشاعة كتولي اليقين، اليقين عند الناس. ولكن واحد محمد بن محمد نبيل: الفيفا رخصت لهم استثنائيا، لهم حنا وداد، الرجاء، البطوله، حنا مالنا؟ حنا مالنا؟ هما رخصات لهم، قالت لهم وهذا شان داخلي في تركيا، داخلي في تركيا، حنا مالنا الحال؟ oui، وراه كتبان لي منطقية هذه عادل. الحاجة ملي كتكون منطقيه، هو كتلعب هذوك اللعابه اللي وقع مشكل في البلد عندك، كتعطيهم واحد الفرصة اخرى باش ما يجلسوش وكيلعبوا في البطولة اللي كيعيشوا فيها. راه اللاعب راه دابا الميركاتو دابا في تركيا محلول. اذا دابا اللي بغى يمشي حتى le 18 عاد غيتسد في تركيا. ديال تركيا. في تركيا حتى le 18 عاد غيتسد الميركاتو ديالو. ولا غيمشي prêté ولا غيمشي لشي فرقه اخرى. لا، الا كان دابا ياك ما الوداد والرجاء في تركيا وحنا ما خبرناش؟ لا لا لا. ما تعرف يكونوا لاعبين تاعنا في تركيا. عادل، الا كان الميركاتو باقي محلول ديالو، راه من حقهم يخرجوا على سميتو. انا كتبان لي هذه منطقيه. دابا هادشي منطقيين، فين هادشي؟ في تركيا. وعلاش كيقول لك راه غيسيني في الرجاء، غيمشي للوداد، غيدير الرجاء، غيلعب في الوداد؟ لا، دابا لا تحل الميركاتو باقي محلول حتى le 18 كي عادل، ما يخرجوش على تركيا. اييه. voilà، هذا هو. علاش بغاو يسينيو لهم؟ لا، باش سميتو. حنا الميركاتو باش حنا تسد الميركاتو. الجمهور المغربي، الله يجازيكم بالخير، الله يرحم لكم الوالدين، حنا الميركاتو ديالنا سالا، تسد. حنا علاش غادي نحلوا دابا الميركاتو باش نسينيو شي واحد؟ حنا مالنا؟ شنو لينا في هاد l'affaire؟ هذا هو السؤال ديالي. هادوك الناس مساتهم، جاتهم هاد الكارثه، حنا متضامنين معاهم، خوتنا، وقع لهم مشكل وداك الشيء. هما عندهم الميركاتو في 1000 حتى le 18 عاد غيسالي. الفيفا ترخص لهم، ما ترخصش لهم. هاتاي وقفات، قالت لك اسيدي انا ما نقدرش نكمل هذا العام، دارت l'exception، لان normalement الا وقفات خصها تخلص اللعابه ديالها وتقد بهم ولا غادي تليبيرا، وياك؟ هذا هو القانون. هو القانون، هذا هو. اسيدي باش هما يلعبوا تفاهمات معاهم، اللي بغى يمشي prêté، اللي بغى، سهلات عليهم مزيان في تركيا. في تركيا. اللي غيمشي في تركيا، لان هذا الشيء داير في تركيا. حنا مالنا؟ حنا اش دخلنا؟ لا الوداد غيجيبوه، لا واحد قال لك رسميا صافي سينا الحتيمي والاخر سينا بجوج في الوداد صافي. ودابا خير فيما اختاره الله. وكيف ما كان الحالة عادل، الشيء ملي الاشاعة وكيكون لي دابا اليقين، كيف هضرتي عادل وكيف دابا شرحتي الناس، من الافضل الواحد ما يبقاش شاد في هذا الموضوع. انت دابا انت شرحتي لهم وشرح منطقي وموضوعي، ما بقاش فريق بحكم كاين زلزال وكل شيء، يعني العالم كله تألم، لحقاش كاين موتى كثار وكاين الناس اللي كيعيشوا في واحد الوضع شوية صعيب، وبيناتهم حتى هاد اللعابه ديال الفريق، اللي الفريق ما بقاش عنده لاعبين حتى هما تقاسوا، وكاين لاعبين اللي ما بقاش عندهم حتى يعني ديك الرغبة باش يلعب مع هذا الفريق. وبالطبع دابا المسؤولين ديال هذا الفريق بانهم ما بقاوش مستعدين باش يكملوا البطوله، ولكن كتبقى البطولة التركية الا بقات يعني في هذه السنة هذه كملت، راه عندهم الحق باش يسينيو في فرق اخرى. ولكن كيف قلت عادل، فغادي يبقاو في تركيا، ما يخرجوش على تركيا، باش ما نديروش واحد يعني نبقاو نتكلموا، حنا كنتكلموا في فراغ، حتى غادي نمشيو للمسالة اللي كل واحد وغادي يبدا يجبد من راسو هذاك ويبدا يدير التحليل من راسو ويبدا يفكر شي تفكير اللي غادي يغلط الناس به. ها هو سديتي دابا القوس عادل، كنمشيو دابا نمشيو لحاجة اخرى لا بغيتي. إيه، الا يمكن لا الوداد والرجاء بغاو يسينيو معاهم ولا كانوا libres العام الجاي، c'est bien، مزيان، الله يسهل. العام الجاي باغي تقضي الغرض. كيقول لك كلام اخر، راه حتى بالنسبة للاعب راه كيقلب على المصالح ديالو. c'est normal. دابا نتكلموا على هذا الفريق هذا دابا اللي فيه الكعبي. راه غادي يشوف الا كانت كاع بحال السنة المقبلة ما بقاش الفريق ديالو، راه غادي يشوف ما هو احسن. راه ماشي غادي يجي غادي تكون داك الشيء نتعاطف مع لعاب ولا لعاب يتعاطف مع فريق. راه كاين لاعب اللي كيقلب على المصالح ديالو، خاصو يشوف شحال غادي يسيني، خاصو يشوف شنو الفريق اللي غادي يستافد منه، غادي يشوف الفريق اللي غادي يلعب ويلعب حتى في l'équipe nationale. هو علاش مشى لتركيا الكعبي واللاعبين الاخرين؟ باش يستافدوا ماديا. راه هذا هو. اذا انت اللاعب كاع اللي نفرض كانت عنده فرصة باش يمشي لاي دوري في العالم، راه غادي تكون مصلحته كيقلب عليه، يبحث عليه اكثر من اي. ما غاش نبدا انا غادي ندير هنا بحال غادي نبدا نفرض عليه ونبدا نقول ليه جي هنا ولا هذا. راك الامور هذاك الشيء كيبقى شخصي، وبالتالي اذا كان بحال مثلا بعض اللاعبين، surtout الكعبي، بغى يجي السنة المقبله، باغي يجي يلعب في شي فريق في المغرب ومستعد، لما لا؟ ولا الكعبي كيشوف بانه باغي يلعب في مصلحة يعني في فريق اخر تماك في تركيا ولا يعني في اي بطوله في فرنسا ولا هذاك، راه من حقه. هو ما تكونش ديك الاشاعة اللي غادي يبقاو الناس دائما كيبقاو يتساءلوا يتساءلوا حتى كتولي الامور كتميع شويه. هذا هو. دابا ملي شرحتي عادل صافي، الامور باينة واضحه. قال لك راه يقدر يجي صاحبي والفيفا رخصات لهم. واخا، ما على خاطرك اخويا، واش نقولوا لك لا؟ الا انت بغيتي الفيفا ترخص لهم يجيو، مزيان. واحد قال لك لا، راه سينا رسميا في الوداد. مزيان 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 سيدي، سينا سيدي في الوداد، صافي عندك الحق. قال لك خويا عادل، راه نتوما في la page ديالكم قلتوا بانه راه سينا في الرجاء. دابا واش حنا قلنا سينا في الرجاء؟ واش حنا راديو مارس قلنا رسميا الكعبي سينا في الرجاء ولا رسميا الكعبي سينا في الوداد؟ الا يمكن كيتفاوضوا معاه باش يسيني العام الجاي لانهم غيوليو libres. مزيان، الله يسهل. واش كيتفاوض معاك هي سينا رسميا وغيلعب معاك دابا؟ زعما خير فيما اختاره الله. والمهم قال لك صاحبي الله يهديك العمري، سير سول على راسك. واخا خويا، والله تتسول على راسي، على الراس والعين اخويا. قال لك تيدي الاتحاد الدولي هو اللي عنده الصلاحية واش يرخص لهذه الاندية ولا لا، اما كلام مواقع لا اصل له. Oui، ولكن هاد القضية ديال الفيفا فهذا مشكل داخلي، هذا مشكل ديال تواركه. وقع عندهم مشكل، عندهم انتدابات ديال، عندهم فترة الانتقالات ديالهم، هما اللي كيحدوها. هما دابا غيسالي عندهم الميركاتو حتى le 18، زادوا لهم ولا غيزيدوا لهم، كيعلموا الفيفا، كيقولوا لا راه حنا غنديروا، لا حنا غنزيدوا. ولكن هذا الشيء فهذا دابا التواركه بغاو يطلقوا هذيك اللعابه وخليهم، هذا شان داخلي. الفيفا مال؟ هذا شان داخلي في تركيا، هما كيعلموا الفيفا ويديروا داك الشيء اللي غيديروا. اش دخل الفيفا في هاد l'affaire هادي؟ هذا شان داخلي في تركيا. الناس وقع عليهم واحد الزنزان اثر على واحد الفرقه، الكره راه غتستمر. هاد هاتاي عندهم مشكل ما قدروش يكملوا وداروا استثناء ان اللعابه ديالهم اللي بغى يمشي الا بغى. اما انا لا توقفت يا خويا، انا ما بغيتش نمشي، خلصني في ديالي ونحط ال dossier في فيفا ونربحك، سالا الفيلم، فهمتيني؟ كيبقى هذا الشيء عاوتاني علاقات وداك الشيء وهذا الشيء اللي عطى الله. قال لك سيدي قال لك قول سعد راشد، قال لي وقول السي نجمي راهم غيسينيو في الرجاء وها هو غيتفرج. مرحبا الحاجه، راه ما كراش يسينيو لهم البارح، البارح يسينيو لهم ويجيبوهم، هو حنا كره ما كراش، ولكن حنا كنشرحوا لكم باش تفهموا، صافي، خير فيما اختار والله. قال لك سيدي خويا عادل، الله يرحم لك الوالدين، واش ال programme ديال البطولة خرج؟ Oui، ال programme ديال البطولة خرج. البطولة خرجوا جوج ديال الدورات ديال الدوري الاحترافي. خرجت الدورة اللي غتبدا في هاد la semaine هادي، غيبدا دوره 17. programme ديال الدورة 17، ف الفراقي اللي لاعبين، حيد غير الرجاء والوداد لانهم لاعبين à l'extérieur، الرجاء لعبه في تنزانيا والوداد لعبه في الجاره. فبالنسبه لل programme ديال الماتشات، نعطيكم ال programme ديال الماتشات. حتى ال deuxième division تما غادي يلعبوا. programme سيدي غادي يبدا نهار الجمعة كنظن. نعطيكم ما هو ال programme. Alors فينا هما الماتشات؟ ها هما اسيدي. نهار السبت خريبكا والحسنيه مع 6 وربع. الفتح وشباب السوالم بعد 8:30. نهار الحد مع 4 الماس واولمبيك اسفي، ماتش مزيان. مع 6:15 ديربي الشمال في ملعب طنجه، غنشوفوا مقابله كبيرة بين اتحاد طنجه ومغرب التطواني، جوج فراقي غارقين، ولكن نتمناو نشوفوا منهم ماتش كبير. والنهار الحد مع 8:30 المولوديه الوجديه وشباب محمديه. نهار الثلاث الجديدة مع الوداد. نهار الاربع الرجاء مع توارقه ونهضة بركان مع الجيش. الرجاء وتوارقه مع 8:30، ونهضة بركان والجيش مع 8:30. الدورة 18 غادي تلعب السبت d'après، الفتح ومولودية وجدة مع 4، مع 6:15، ها هو ديال ال deuxième division. alors السبت مع 4 الفتح ومولودية وجدة، مع 6:15 حسنية أكادير واتحاد طنجة، ومع 8:30 شباب المحمدية مع الدفاع الحسني الجديدي. هذا هو ال programme. ها عندنا شباب محمد الدفاع الحسني الجديدي مع 8:30. نهار الحد مع 6:15 السوالم والماس، مع 8:30 l'OCS وبركان. نهار الثلاث مع 6:15 تطوان والرجاء. نهار الاربع مع 8:30 الوداد وخريبكا والجيش الملكي واتحاد توارقه. هذا هو البرنامج. وسط من هادو، علاش الوداد والرجاء والجيش الثلاث والاربع؟ انهم الجمعة والسبت والحد غيلعبوا Champions League والكاف، ياك الحاج؟ oui. اذا غادي يلعبوا بحال دابا، غيلعبوا الجمعه، ثلاث، السبت، الاربع، وانت غادي. حيت غادي يلعبوا الثلاث وحيت مستقبلين هنا. هنا. السبت. هنا. الا ما كانوش مستقبلين هنا ما غيلعبوش، تيجيو يلعبوا هنا. voilà، هذا هو. هذا هو اللي كاين. السي عادل، شنو الراي ديالك في اللاعبين ديال المغرب، ديال المنتخب الوطني المغربي اللي قدموا مباريات كبيرة في الدوريات الاوروبيه؟ oui، bravo. oui. ال niveau طالع، شفنا بوخلال غادي في خمسة البيوت، ستة ديال les assists هذا العام الحاج مع تولوز، à chaque match كيدير داك الشيء ديال اللاعبين الكبار. شفنا نايف اكرد سالا meilleur joueur du match وزياش. كنشوف هذيك la blessure فين وصلت. وهذا هو المشكل. دابا وكان يعني دار مقابله كبيرة اكرد، ولكن واحد الوقت surtout مع الدقيقة 82 ولا 83 كان وقع لي واحد هذاك. petite blessure، الله يحفظك. blessure، وكنتمناو ان شاء الله. هو كان رجع من واحد la blessure اللي كانت شوية صعيبه، و heureusement رجع مزيان ولعب مع l'équipe. هذا كيبقى حاليا من احسن المدافعين اللي كاينين يعني في ال Premier League، مدافع في مستوى عالي. وكيف قلتي علي، اللاعبين ديال الفريق الوطني المغربي، واخا كنشوفوا بعض اللاعبين ما كيدخلوش في الوقت ديالهم اللي بغا تمنينا باش يدخلوا، يديروا مقابلات، surtout الوقت، يديروا واحد le temps de jeu في رجليهم يكون كبير. surtout كنتكلم على زياش، وكاين بعض اللاعبين تا اناحي. تا اناحي تا هو ما كيديرش ذاك الوقت. يمكن تا المدرب يمكن باقي ما سايقش ديك الثقه، حيت كاين المدربين اللي كياخذ واحد عنده فلسفته، عنده طريقته، عنده رؤية ديالو. ما يمكنش، هادو مدربين كيعرفوا اش كيديروا، كيعرفوا. المهم احنا كنشوفوا لاعب اللي كنقولوا بانه دائما راه يمكن يعطي الاضافة لاي فريق، surtout من الناحية التقنيه، كنعرفوا أوناحي شنو هو المستوى ديالو. ولكن في مارسيل راه شفنا الطريقة باش كيفاش سجل، surtout في المقابلة الاولى اللي دخل، يمكن دخلت بقى شي 12 دقيقة ولا ما بقيتش عاقل، وماركا واحد البيت يعني في المستوى العالي، كيفاش دريبلا وكيفاش ماركا. ولكن المقابلة من بعد يعني نفس الحاله، جلس remplaçant. المقابلة اللي من بعد ثاني جلس remplaçant. كيبقى هذا اختيار ديال المدرب، وحنا كنعرفوا شنو أوناحي. هادو يعني حكيمي اللي كنظن من احسن اللاعبين اللي كاين في الدوريات الاوروبيه، وبالتالي راه كنشوفوا كيفاش كيلعب مع باريس سان جيرمان. اللاعبين المغاربة يعني surtout في فرنسا ولا في انجلترا ولا في هذاك وتا في اسبانيا دايرين واحد الاضافة للفرق ديالهم، وكنتمناو ان شاء الله باش هذوك اللي ما كيلعبوش بزاف تعطاهم تما واحد الثقة ويبقاو ثايقين في راسهم ويبقاو مركزين. لحقاش هذه الكره يمكن راه شفنا زياش كيفاش كان من قبل la Coupe du Monde، كيفاش تعامل معاه مدرب، ولكن في la Coupe du Monde كيفاش هو يعني غير هذيك الفكرة ديال المدرب، وشفنا كيفاش تعامل مع المدرب العودة ديالو، ولا كيدخلوا من الاول ولكن من بعد عاود ثاني. ها هو هادو اختيارات ديال المدرب. وكيبقاو اللاعبين اللي كنتكلموا عليهم لاعبين اللي احنا كنتمناو لهم ان شاء الله التوفيق، وكيف قلت كنتمناو لهم باش يلعبوا المقابلات ويديروا واحد التوقيت اللي يكون مناسب، لحقاش جاية الكره، surtout كنتكلموا على الاقصائيات ديال la Coupe سميتو d'Afrique وهذا، وحنا كنتسناو هاد اللاعبين ان شاء الله باش نعاودوا نكرروا نفس الانجازات ونكرروا نفس داك الشيء اللي كنا فرحونا به، ولما لا ان شاء الله نفوزوا بالكاس الافريقيه. هذا هو المبتغى ان شاء الله. D'accord. سلام خويا عادل، تحية لك وتحية للحاج نجمي. واش بصح المغرب هو اللي غادي ينظم كاس؟ علاش انت عندك الشك في هذا الموضوع ديال المغرب هو اللي غينظم كاس افريقيا؟ معلوم المغرب ان شاء الله هو اللي غينظم كاس افريقيا. باش كتشوف Coupe du Monde، كيفاش المغرب قدر انه ينظم Coupe du Monde، Coupe du Monde des clubs، قدر انه ياخذها في شهر، وجد ليها le détail ديال le détail ديال le petit détail، كيفاش التيرانات، واخا اندية مغربية ما كايناش، تيرانات العيان كيتلقى فيه 45 47 الف متفرج، النقل التلفزي مستوى عالمي، le petit détail ديال اي حاجه، الناس كيفاش ركبوا في البوراق، كيفاش فرحانين، الطيارات، كل شيء واجد ناضي، كيفاش الريال والمسؤولين ديالها، كيفاش الاهلي والمسؤولين ديالها، سياتل، كاع الفراقي كيتشهاو، غير ما كرهوش يزيدوا واحد السيمانة اخرى هنا في المغرب، يبقاو يدوروا ويعرفوا واش واقع. وتجي تقول لنا حكا واحد قال لي واش بان لك في، شوف انا والله العظيم بالنسبة لهذاك هذاك الميخالوس، هذاك مول الكاله، هذاك با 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 هذاك، شوف انا والله ما بقيت باغي نهضر عليهم. عرفتي علاش الحاج؟ ودابا واش كاين شي واحد بعقلو غيبقى يناقش ولا يهضر مع ناس اللي كيحكم فيهم قال لك راه حنا اللي اكتشفنا امريكان؟ دابا اش باقي غتقول لي؟ احنا اللي اول بلد اعترف بامريكا، اش غتقول لي؟ واش شعب كيقول لك راه حنا كلنا غادي نمشيو للجنة حيت عندنا 1.5 مليون شهيد، كل واحد غيدخل معاه 70، واش دابا هذا غادي تناقش معاه الحاج؟ واش اللي كيخرج كيقول لك الحاج قالوا النبي عليه الصلاة والسلام هنيئا لك بالجزائر، ما عمرها تهضر على رجعت لك الجزائر. ما يمكنش. رجعت ليها كانت. تهضر معاهم. ما يمكنش الحاجه. القجع خسر لنا ال terrain، القجع خسر لنا. هذاك الجراد مشى قال لك المغرب صيفط. المغرب تشعل لنا العافيه. ما تهضر. انا نهضروا مع الناس اللي. احسن حاجه، احسن حاجة هو كتشوف على الميدان اش واقع، كتنظم كيف قلتي، surtout هذا الموندياليتو، surtout هذاك la Coupe d'Afrique اللي تكلمنا على ذاك النهار، وهذا الموندياليتو، ماشي la Coupe d'Afrique، les matchs les éliminatoires ديال la Coupe d'Afrique في واحد الظرف وجيز، 16 مقابله ولا هذا، وكيفاش تنظمت، كيفاش قلنا ال logistique ديالها، وشفنا la Coupe du Monde كيفاش كان الافتتاح وكيفاش كان يعني حتى الامن كيفاش تعامل مع هاد المقابلات والاستقبالات، يعني وتا الجمهور كيفاش تفاعل مع هاد المقابلات، وتا بالنسبة للضيوف اللي جاوا وكان ترحاب بهم وكانوا يعني وشافوا شنو هو المغرب، وشنو هو الاستقبال، شنو هو الترحيب، شنو هو. ودابا بقينا نتكلموا، هذا واقع، راه كل شيء تنقل، كل شيء على المستوى العالمي، les médias، وغادي يجي واحد يبدا يقول لك شي كلام اللي شوف كتبقى ولا هذاك الشيء عندهم. كنتكلم على مسالة نفسيه، كل واحد ودابا كتعرف كيبغي يخرج بشي خرجه، هذا كيولي مرض، لحقاش ما بقيتيش قادر اني تتكلم بشي لغة فيها المنطق، وليتي كتكلم بلغه ديال سميتو ما كتعرفوش، كيضحكوا لك، ما كتعرف المقبول. وما وليتي ما كت واش كتكلم بصح، واش ما انت شاك في راسك، انت وليتي كتقول n'importe quoi. الحاج سالا عندهم الشان فرحان بالتيرانات، ودوك اتحاد الحراش مشاو لل parking. كاين. Oui. ما تهضر معايا انا، سير في حالك. علاش قلت لك الواقع شيء وانا ماشي والكلام شيء. سير. شوف دابا حتى الاشكال، شوف الاشكال عادي اللي كاين، شوف الاشكال اللي كاين هو هادشي دابا ينقل على الصعيد العالمي. هذاك الشيء ولا التلفازه وهذاك، وانت الناس مازال كتهضر شي كلام. واش على هذاك الشعب الجزائري ما كيتفرجش، على ما كيشوفش شنو هو الواقع، ما كيشوفش؟ هنا كيبان بان حتى الناس، قلت لك، ولا عندهم مشكل نفسي. راه يمكن كيتكلم وهو ما مامنش بداك الشيء، ماشي يمكن ما مامنش بداك الشيء وعرف راسو هكا، ولكن كيتكلم. هذا مشكل نفسي، ما عندك ما وليتي كتكلم، وليتي كتسمع شي حوايج ما بقيتيش كتقلق، كيقول لك هذا، كتقول لي كتقول كيكذبوا، ولا وليتي كتضحك، ولا نكات ولا نكات ولا هذا. مع الاسف، مع الاسف، حنا كنتمناو ان شاء الله باش حنا دائما كنسعاو باش تكون الوحده، ودائما كنسعاو باش تكون يعني يكون ذاك الترابط، ودائما كنسعاو مصلحة ديال الشعوب، يعني ديال افريقيا، وتا بالنسبة للمغرب العربي، وكنتكلموا على شمال افريقيا، ودائما كنتكلموا شنو هو المستقبل، كنتكلموا شكون هو هاد، يعني هذا اللي جاي في المستقبل، اش وجدنا ليه، المسالة الغذائيه، مسالة الامن، مساله. الى بقى واحد عنده 80 عام، 85 عام، باقي كيشوف حدا نيفو، باقي كيشوف حدا راسو، وما عرفش حتى الاجيال اللي جاية ديال ولاد ولادو اش غادي يوقع لهم، وهذا راه في حد ذاته مشكل، راه في حد ذاته مشكل. ملي ما كتفكرش في ولاد ولادك، surtout في جميع الميادين. الله يشافي. الا كنتكلموا تاع الرياضه، الى تكلمتي على الرياضة وكتشوف شي مصلحة ولاد ولادك اللي غادي يجيو، ماشي انت كبشر دابا عندك الحكم ولا عندك هذاك الشيء اللي باغي، داك الشيء ديال الاستبداد ولا هذا، وانت باغي كتفكر في نفسك اكثر ما كتفكر في المستقبل ديال بلادك، كتفكر في المستقبل ديال ولاد ولادك وهذاك هذاك الشيء اللي غادي يجي، وشنو هما المشاكل اللي غادي تطرح، surtout كنتكلموا على الامن والامن الغذائي، وكان يعني كاين مسائل كثيرة خص الواحد يراجع راسو، لحقاش المغرب ما غادي يتسنى حتى واحد. المغرب خدام المصلحة ديال الشعب ديالو. بالطبع كاينه انتظارات كثيرة في المغرب، كاين خاص تحل بزاف المشاكل. هذا هو اللي صيفط لي، قال لي عادي راه داروا شي سد قريب لينا. ما داروا. قال لك الماء، قال لك الماء داو لينا. لينا الماء. داو لينا الماء. قال لك راه السرديل كيجي من المغرب كيتجسس عليه. ترى والله الا راه comique ديال الضحك. شوف، انا واحد ذاك النهار والله الا سمعت القجع وقال واحد القضية مهمة القجع، وهذه اللي خصنا نديرو ونبقاو نخدموا عليها. كل واحد نعطيوه الحجم ديالو. حنا فاش كنجيو نتقارنوا مع الناس اللي قدنا ولا اللي كبر منا، نقارن مع السبليون، مع فرنسا، مع بلجيكا، مع الناس اللي فايتيننا نتقارنوا معاهم، ان حنا ال niveau ديالنا طالع بزاف. حنا دابا هما شنو نظموا وشو حنا شنو نظمنا. زعما شوف دابا فاش كتشوف المنصه، هذاك النهار كنتفرجوا في finale، فاش كتهز كيبان لك فينغير، كيبان لك كارلوس، كيبان لك اللعابه ديال العالم، les anciens، les ballons d'or جالسين. بوساتي. بوساتي. كنشوفوا les anciens. يا حسرة. ديال سيلفيس بزاف. لا، انا ملي شفت البوساتي فرحت. ça fait plaisir، ça fait plaisir. فاش كتشوفهم وكتدور كتلقاه ميخالوس وجايبين ولد ميخالي باش يهضر لهم على مع الاسف. السياسة. والله العظيم الى c'est une honte. تعرف باش تعرف لا. ال niveau. شوف الحاج. الشيء غادي تقول واحد القديمه. niveau. حشومه. niveau niveau. حشومه الشعب يوصل لذاك المستوى، ماشي الشعب اللي وصلتيه ذاك المستوى. Au lieu باش تكبر الشعب ديالك، au lieu باش كتضحك عليه، كتجيب واحد حشومه، مرتزق، مرتزق كيدخل كيدور في الدول باش ياخذ باش باش يدبروا عليه. باش يدبروا عليه. حشومه وعيب. وانت شنو عندك؟ جاره اللي قاومت معاك، اللي ماتوا شهداء، اللي هذاك دعماتك مادياً، وصاحب معنوياً، جلاله كتعطيك. وصاحب جلاله ماد لك يدو شحال من خطره. حشومه وعار. حنا انا وليت كنشوف داك الشيء، والله العظيم داك الشيء مؤسف. انا والله مؤسف. العظيم لو وهذاك كيف قلتي هذاك كنتفرج وكنضحك هذاك أنا. السيد دابا هذاك اللي كيف حشومه، هو كيتكلم في الرياضة وعنده عقلية ديال سميتو، عنده عقلية ديال كابران ولا عنده عقليه، وباحتراماتي للكابرانات راه ماشي، ولكن كابران ديال الجهة الشرقيه. ديالهم، ماشي ديالنا. حنا عندنا mais سميتو. bon، خير في المختار والله، mais jusqu'à maintenant حنا باقين كنتسناو القرارات ان كيف قلنا صاحب الجلاله الله ينصرو في خطاب السامي ديالو كان واضح، ما بقاش هذاك الشيء ديال بين البينين. ما بقاش تجيني الوسط تغمق عليا ولا انا تقول لي هضره وتمشي عند واحد اخر تقول لي هضره وتتبدل عليا. في هذا le dossier ديال الوحدة الترابيه ديالنا. هذا موضوع ما فيهش نقاش وما فيهش مساومات وما فيهش هذاك double face، فيه يا معايا يا خائن، يا انت ضد، اعطيني اتساع. الان ملي رئيس الاتحاد الافريقي ولد بلادو اللي كيعرفو يكون جالس وكيسمع فيه، ورئيس الاتحاد الدولي ديال الفيفا جالسين بجوج كيسمعوا بجوج شنو هذاك الميخالي كيقول، ما غيتسناوش واحد يترجم لهم حيت سمعوه جالسين. شنو الرد الفعل ديالهم دابا؟ حتى حنا كون كنا في افتتاح ديال ال coupe du monde ودرنا la même chose، ماشي الشوهه في العالم؟ Mais حنا مغرب la classe، حنا الكره كدور كتلقى التكريم ديال بولي، كدور في المنصة كيبانوا les stars ديال ال football في العالم، من العرب، من الافارقه، من الشينوا، من اسيا، من العالم كله. وكانوا ضيوف شرف. جاو جلسوا. داروا ماتش الحاج. كيبان لك كارون كي تيم كايل، كيبان لك الحضاري، كيبان لك les stars العالم جاو لعبوا معانا. ما هضر لا على صحراء مغربية لا والو. مغربية بز منهم. إيه، قلت لك ما هضر على صحراء مغربية لا والو. واحد يقول لنا شنو هي الصحراء، الصحراء بز منهم مغربيه. لا، كنقول لك على الفرق. وحنا القانون الحاج السي القجع الله يحفظه جا وبدل لنا القانون وقطع الطريق على الميخالوس، ولكن باش انت رئيس الاتحاد الدولي تجلس وانت جالس كتسمع في واحد مرتزق كيهضر على بلاد اللي à chaque fois كتجي لها كتقول لهم je suis dans mon pays، je suis avec mon frère، خويا mon pays، mon frère، بين لي طبق القانون. سالينا حنا، تسنينا، سالا وسالا الفيلم، ارى لي المعقول. دابا فيفا مالها؟ اش دخلها في هاد l'affaire خويا؟ ما كاين انذار، ما كاين جر الودينه، ما كاين اخويا اش دخلكم، شكون هذاك، الصفة ديالو، اعتذار. اسمح لي، اجي تجي عندنا تاكل وتشرب ونحلوا لك المشاكل. حنا المغرب كيحل المشاكل الفيفا، كيحل المشاكل الكاف، كنحلوا لهم المشاكل فاش كيغرقوا. المغرب اللي كيلقاو كيهز افريقيا وكيهزا وكيقادا. حنا دابا هزينا العالم في coupe du monde des clubs. ما تجيش انايا وتبقى اسيدي انا ما تقولش لي المغرب وهذا الهضره، انا عطيني حقي. اللي غيمسني ومس بلادي وغيمس واحد الترابيه ديال بلادي بدون حق خصك تعاقبو وتعطيه حسابه. ما تجي انا دوز لا غنسى، ما كنساوش حنا. شتي نساو اي حاجه، ما نساوش ان شي واحد يتطاول على بلادنا ويتطاول على الوحدة الترابيه ديال بلادنا. هذه ما كنضحكوش فيها، ما كنلعبوش فيها. الان كنظن سالينا الفرا. دابا اراك ليا المعقول المعلم، ارى ليا اخويا، عطينا حقنا. هاد الناس ظلمونا، هضروا علينا، دخلوا السياسة في الرياضه. انتم اول وحدين كتمنعوا السياسة في الرياضه. راه الكاف كلها رابت على السياسة في الرياضه، دول رابت على السياسة في الرياضه. دابا الحق ديالنا ناخذوه، سالينا، هادشي اللي كاين. دابا حنا كنتسناو الحق ديالنا والحق اللي مس السمعة ديال المغرب وهضر على الوحدة الترابيه ديال بلادي، ما نتفكوش معاه. سالينا، فاصل بعده نواصل. مالك بنتي ليا ماشي هو هذاك؟ عندي الخدمة بزاف وما عرفتش امتى نمشي لبريكوما نجيب داكشي اللي خصنا. ما عندك علاش تمشي، راه بريكوما خرجوا application mobile جديده. application جديدة كيفاش؟ خاصك تيليشارجيها باش تشوف، تقدر تختار وتشري اللي بغيتي، وبريكوما يوصلوا لك كلشي حتى لباب الدار. ونزيدك كاينين عروض خاصة الا شرينا en ligne. والله الا مزيانه هادي، هاد l'application غتهنينا وغتربحنا الوقت. شري من l'application بريكوما واستافد من عرض التوصيل بالمجان في المغرب كامل الى غاية 15 مارس. عرض خاضع لشروط. بريكوما، tout pour tout faire. رجعنا معكم مستمعي الكرام، دائما في راديو مارس. قراو بعض les SMS في هذا الوقت اللي باقي لينا. قال لك واحد الحاج كيسولك واش لعبتي ضد البوساتي؟ اه oui، انا علاش ملي سمعت البوساتي علاش قلت فرحت؟ البوساتي لعب ضده ولا كان كيسمع، الله يخلي لي صحيحته. هذا اولا الاخلاق سي عادل، واخلاق والتربية والكلام الموزون. الشيء ملي كتلعب ضده، هو كان عطاكم de pointe وانا كنت ف l'axe ولا هذا كنلعب وال marquage وهذا، وكنا صحاب، كنا اصدقاء، وكنت عزيز علي انا، حيت واحد الوقت كيقول لي ها كدور انت ما كتقدرش تخلينا حيد من لهنا. لا. خلي الغرض. لا، البوساتي شوف، اذا كان كيسمع، اولا كنهنيه على صحيحته، والله يبارك ليه في وليداته، والله يطول عمره. دوزنا معاه وقيت مزيان ولعب ضده، وفي الاخلاق والتربية واللي بغيتيها في اللعاب عند في البوساتي. وكان تم كنا كنمشيو للقنيطره، الترحاب باش ترحب بالكلام، هذا هو اللي كنتمناو ان شاء الله. واحد من الصباح هو كيصيفط ليا واش الماتش ديال الرجاء منقول هنا؟ ما فهمتش انا هاد منقول هنا، اش من ماتش على كتهضر عليه؟ كاين شي ماتش دابا الرجاء وانا ما خباريش؟ ما لاعبين شي ماتش ال volley ولا ال basket ولا ماتش الرجاء؟ الرجاء راه لعبت نهار السبت مع سيمبا، راه حنا ناقلينه زعما. ما فهمتش هذا، والله اعلم، ما عرفتش. ما هي قيمة فسخ العقد بين بالعمري والوداد؟ الله اعلم بعلامة الحق. بالعمري في مشى الوصل، الله يسهل عليه. دابا عاد ما فهمت هاد l'affaire هادي. فسخ البارح، صباح اليوم في الوصل. قال لك سيدي خويا عادل، الله يرحم لك الوالدين، واش المغرب غادي ينظم كاس افريقيا؟ شوف، المغرب واش غي راه لا، راه الكاف هي غتطلبنا وغتزوقنا باش حنا ننظموا، لان l'image ديال l'Afrique هي ان التنظيم ولا هاد les tournois الكبار ديال l'Afrique يخرجوا للعالم بصورة رائعة وجيده، وداك الشيء راه هما يطلبونا. انا سمعت اليوم التصريح ديال نائب الرئيس، رئيس الاتحاد السنغالي، هو كيهضر على المغرب وقال بانه حنا la CAF غنكافئوا المغرب ونجازيو المغرب على شنو دار المغرب l'Afrique، اشنو دار المغرب l'Afrique. اما المغرب ينظم وحنا غدا جي حنا كنقصروا، حنا Coupe d'Afrique قصرنا بها deux dates FIFA، درنا جوج ديال les Coupes d'Afrique، زعما تبرزطنا حنايا بهاد Coupe d'Afrique. كتجي عندنا 20 بلاد، راه Coupe d'Afrique كلها كتجي فيها 15 بلاد، حنا 20 منتخب. 11 11 يوم، 11 يوم. 11 يوم درنا فيها شي 16 مقابل. 16 الماتش ولا مش مسالين لكم حنا. 11 يوم. سيروا انتم، يلاه باغيين تنظموا وتقصروا، الله يسهل عليكم. حنا راه ما مساليش لهذا الشيء، حنا ال niveau طالع، حنا نتقارنوا، حنا دابا باغيين نضاربوا نتقارنوا مع قطر. قطر دارت واحد ال niveau، كاين ال niveau العالمي، كاين niveau قطري. حنا العالمية وصلنا لها، قضينا الغرض، حنا دابا باغيين نوصلوا لواحد ال niveau اخر. حنا الان شفنا افتتاح ديال الموندياليتو، niveau اخر، niveau عالمي، niveau كبير. حنا باغيين نخدموا ونزيدوا ونمشيو، حنا نرجعوا للور. عادل، نقول لك واحد الكلمه، والله والله ما كرهت انا ننظموا كاس العالم مع الدول هنا ديالنا اللي قريب لنا، الجزائر. والله ما شوف، والله الى الامنيه. والله الا ظريف الحاج. ظريف انا، عرفت علاش؟ وانا كنتكلم على شعب، كنتكلم على تاريخ، كنتكلم على العلاقات، كنتكلم على عائلات. راه كمغاربه داك الشيء اللي درنا مع les Algériens راه ما يمكنش يتمحى بين شمس وضحاها، impossible. عجبتني عندك شمس وضحاها، شمس وضحاها اللي عجبتني الحال. ايوا كيف ما كان الحال كنتمناو ان شاء الله حنا كبلد، بلد ديال الامن، كبلد ديال يعني اي ديال الناس ديال الكرام ديال والله يشافي الحاج. الكرام هو نشوفوا الدول الاخرى، نشوفوا الدول الاخرى تمشي في هذاك نفس الطريق اللي غاديين فيها، و surtout في الجيران وهذا، ونشوف واحد الطريق اللي انا كنتكلم على مصلحة الشعوب وكنتكلم على مصلحة ديال وليداتنا، ولاد ولادنا في المستقبل، لحقاش الامور ما حدا وهي كتصعب surtout في المستقبل. وكنتمناو ان شاء الله باش. حتى المغرب ينظم هذه كاس افريقيا ان شاء الله، ويكون احسن تنظيم وتعطى واحد الصورة اللي غادي تشرف المغرب وغتشرف حتى افريقيا وتشرف حتى الدول العربيه. وبالنسبة لي انا في المغرب يستحق باش ينظم كاس افريقيا، لحقاش كاين الرجال ديالو، كاين المنشات، كاين les terrains، كاين حتى الشعب كنتكلموا عليه، لان الحضور الجماهيري اللي كي يواكب جميع المقابلات الدولية والقاريه، وهذا هو المغرب. وبالتالي كنتمناو ان شاء الله باش هذه البطولة ديالنا باش تمشي في احسن وجه، لحقاش ملي كنسمعوا بعض المشاكل عادل حنا كنتاثروا شويه، surtout سمعنا بحال هذيك المشاكل ديال هادشي ديال التحكيم وهادشي ديال هذا، وكنشوفوا بعض المشاكل اللي مطروحه، خصنا نتغلبوا عليها، خصنا نتجاوزوها، لحقاش الانتظارات اللي كاينه فيها انتظارات كبيره، وبالتالي فكل واحد من جهته خصو يعمل من اجل هذا الوطن هذا. هو نتمناو الخير ان شاء الله، نتمناو الخير. خويا عادل، واش المغرب غادي يلعب ماتشات في les dates FIFA؟ oui، غادي نلعبوا مع البيرو في السبليون، غادي نلعبوا مع كولومبيا. ما عرفتش فين غنلعبوا مع كولومبيا، واش هنا في المغرب ولا في السبليون. الجامعة علنات غير على الماتش ديال بيرو في ال terrain ديال l'Atlético de Madrid. ماتش ديال كولومبيا ما عرفتش فين غنلعبوا، واش هنا في المغرب ولا في l'Espagne. mais اللي معروف le 31 مارس ماتش مغرب بيرو في مدريد. هادشي اللي كاين دابا. غيكونوا بزاف ديال اللاعبين اللي يمكن ننتظروهم يجيو. العين كلها على دياز، ابراهيم دياز، على عدلي، تا هو bon joueur اللي كيلعب في ليفركوزن. لوزا ورجع الحمد لله في واتفورد. تيسودالي نتمناو تا هو يرجع في ال niveau ديالو. فبزاف ديال اللاعبين، شفنا لعابه في PSG، شفنا لعابه في موناكو، شفنا لاعبين اللي خرجوا مغاربه، des jeunes اللي خرجوا لينا. حنا مازال العاطي يعطي ان شاء الله، نتمناو الخير ان شاء الله. ça fait plaisir. ça fait plaisir. والله الا ça fait plaisir. تا شوف الخطوة اللي دارت واللي دارتها الجامعه، وكنعرفوا السي القجع اش دار وهذا. شوف ملي كيكون عندك اهتمام كبير بالمواطن المغربي على الصعيد العالمي، surtout كنتكلموا على الكره وفي الرياضه، في الكره وفي اوروبا، شكون هو هذا اللاعب المغربي اللي ما يبغيش يجي للفريق الوطني المغربي اللي عنده اصول مغربيه؟ علاش؟ لحقاش لسبب بسيط، هو كاين اعتناء. الاعتناء شنو هو؟ هو بانه اي واحد كيتواصلوا معاه، اي واحد كيمشيو حتى عنده، اي واحد عنده واحد يعني المستوى ديالو في المستوى اللي كي غادي يعطي واحد الاضافة للفريق الوطني المغربي، كاين تواصل معه وكاين تشجيع. وشفنا كيفاش كان ذاك التواصل وكيفاش كنا داك الشيء اللي كان في la Coupe du Monde، وشفنا كيفاش حتى اللعاب حاريت ملي وقع لي الواقع مع فريق ديال مارسي كيفاش كان التعامل معه، وشفنا حتى الامهات كيفاش تعامل معهم صاحب الجلاله، والاستقبال اللي دار اللاعبين، وكاين شفنا يعني هذه كلها صور اللي كتعطي واحد الاطمئنان اللاعبين اللي كيمارسوا، surtout هاد les jeunes 17 18 عام. اش كيولي؟ بان اللاعب كيتمنى وكيعشق وكيتمنى اي لحظة يتنادى عليه الفريق الوطني المغربي، والباب كيف قلنا ذاك النهار مفتوح. وكيفاش التعامل يتعامل يعني تتعامل الجامعة مع يعني مع زياش في واحد الوقت اللي كانت شوية الامور، كيفاش تعاملوا مع حمد الله، وهذه كلها اشارات كتخلي بان اي لاعب مغربي الا وخصو يجي الفريق الوطني المغربي. الحمد لله، شوف كاينين والباب مفتوحه. مغاربة امنية ديالهم يهزوا ال drapeau ديال البلاد ويجيو ويشجعوا المغرب ويلعبوا مع المغرب ويكونوا un plus المغرب. هذا هو المهم عندنا. قال لك تبارك الله على الحاج نجمي مول العقل. اخا سيدي مرحبا. قال لك راه هذوك اللي الحاج بغيتي ننظموا معاهم كاس العالم يسعون لتقسيم بلادي الحبيبه. ما يقد حتى شي واحد. حتى واحد ما غادي. حتى واحد. شوف شتا واش دابا واحد كيسول على اودي والله الا كيضحكوا. سولوا هذا السيد هذا، قول لي تخلي شي واحد يجي يبدا يدق عليك بلا ما كيعرفك، ما تدق، ما تخليش يدق المختار. كان بغيتي تعطيه شي حاجة وبغيتي واحد قال لي واش بالعمري سينا في الوصل. شوف انا هاد l'affaire ديال هاد بالعمري ما فهمت فيها حتى شي حاجه. ما عرفتش بعدا واش هاد التصويره اللي دايرين ديال بالعمري مسيني في الوصل. واش fake news ولا بصح، حيت ما يمكنش تكون بصح ان الى هاد بالعمري البارح فسخ مع الوداد، ياك؟ اليوم صابح لينا لابس ال tenue ديال الوصل، كي دار ليها؟ انا بغيت غنفهم كي دار ليها، زعما صابح لابس ال tenue ديال الوصل. الميركاتو في الامارات تسد في le 8 فيفري، كيفاش هو اليوم؟ دابا هو في 8 février je crois تسد الميركاتو ديال الامارات، وكيفاش هو اليوم؟ شحال في الشهر؟ 13، 13. oui. Alors 8، 9، 10، 11، 12، 5 ايام باش تسد الميركاتو في الامارات، كيفاش اليوم لابس ال tenue ديال الوصل؟ لا، واش لابسو بوحدو؟ ولا واش لا غادي يلبس؟ دابا شوف، الا كانت هاد التصويره fake راه ما كاين. الا كان انا voilà، الا كان غادي يلبسوا مع مسؤولين. ولكن راه page officielle، ايوب قال لي راه page officielle ديالهم، واش بان لك؟ ولا كانت officielle، هذا سميتو ياك ما دار معاهم شي عقد قبال ولا شي حاجه. المهم هادشي ولينا كنسمعوا السي ايوب، هادشي ولا اش نقول لك، هادشي ولا اش غنقول لك، ولات المفاجات. هذا كتفاجئ بشي حوايج اللي surtout بعض اللاعبين كتفاجئ بشي حوايج اللي غير ما كتجي معاك، كتنوض الصباح كتلقى شي حاجة اللي اولا ما كتكونش مقبوله، ثانيا علاش؟ لحقاش هادشي ديال الرياضة خصو تكون فيه الوضوح والشفافيه، ولا كان شي واحد غادي يمشي لواحد الفريق خاص حتى الجمهور يعرف في الوقت ديالها، ويعرفوا حتى العقد اش دار المده، ويعرفوا شحال بشحال سينا، يعني من المسائل الماديه. راه هذا هو، هادو هما العقود. اذا كان العقود بحال هكا كتجي فيها الظرف هذا وكتجي بها الطريقة هذه، حتى حنا كمتتبعين وانتم كصحفيين ما كتعرفوش حتى شكون هو، امتى دارت، وهذا في حد ذاته راه اشكال ولا مشكل عند المتتبع، مشكل عند الجمهور، مشكل عند يعني حنا راه كنديروا الرياضه، راه ما كنديروش شي حاجة اخرى، راه ماشي خاص شي ديال المخابرات، هذاك الشيء سري ولا هذا. هذه رياضه، هذا الشيء كلشي خصو يكون واضح، فيه الوضوح، والوضوح هو اللي كيخلي بان الرياضة كتبقى عندها قيمتها. هاد بالعمري الحاج فسخ مع ثلاثة الفراقي، ما دارش عليه العام، مشى الخليج السعودي لعب معاهم شي تسعود الماتشات فسخ، مشى القطر القطري ضرب معاهم دويره فسخ، جا الوداد سينا، باقي ما سيناش، هيت سينا فسخ، عا كيدور ويفسخ، فسخ فسخ فسخ. قبل ما يجي الوداد déjà فسخ مع جوج، مع قطر القطري والخليج السعودي. ها هو دابا الامارات كيقول لك الا شي فرقه خاصها احتياج في la liste ديال شي لعاب كتقيدو في 21 يوم عاد الا كان libre، ولكن هذا راه النصب والاحتيال. لا، ولكن عادي، انا غادي نرجع حتى لل club. انا نهضروا بكل صدق، انا يجي واحد عارف واش كيدير، عارف تا اولا يعني التاريخ ديالو، ماشي كنتكلم ولا bon. لا، انا كنشوف، ولكن الطريقة باش كيتعامل مع الفرق بحال هكا عادل، وراه انا خصني نتعامل مع surtout في العقد الا كان شي حاجة ماشي هذيك ونتفق مع دابا هذا السيد دابا هذا السيد خدا الوداد بلاصه، ياك؟ ومع هذا هو الاشكال، اي واحد ياخذ ليا بلاصته وما نتعاملش معاه. عرفوا هو هاد بالعمري فاش جاي يفسخ، اشنو الوداد استفدات من هذا الفسخ؟ voilà. شنو؟ واش خلص؟ شحال خلص؟ لا، لحقاش الى جاء بحال مثلا مشى، كيفاش حنا في الوصل؟ او احنا لقينا الا كان بحال مثلا شي bande اللي كاين بانه كاين بالتراضي وداك الشيء ما كاينش مشكل، ولكن الا جا بحال هذا اللاعب قلتي في عام واحد، قال لك في عام واحد. voilà، عام واحد. خليتي الوداد، كنتي غتلعب coupe du monde des clubs، فقتي الصباح خليتي الوداد باش تمشي للوصل. ونتكلموا تاع الوصل عادل. دابا انت اللي واخدينه. voilà، يلا نشوفوا بحال مثلا هذا اللاعب، بغض النظر واش شكون هو اللاعب، بغض النظر المستوى ديالو، وحنا كنتكلموا على كره، كنتكلموا على لاعب، كنتكلموا على فريق، كنتكلموا على جمهور. واش على اللي جا بحال مثلا تسيني معايا جوج خطرات، تسيني معايا يومين وتمشي الاخرى تسيني معايا 3 ايام وغادي كدور، واش c'est quoi ça؟ تخربيق هذا. ما اما نقبل انا، علاش؟ انا بغيت نجيب شي لاعب خصني نعرف. اش غادي يعطيني من اضافه؟ ماشي غادي نقول راه كيلعب مزيان، non. اش غادي يعطيني من اضافه؟ واش غادي يكون استقرار بعداك معايا؟ واش غادي يكون يلتزم معايا؟ وغندير معاه واحد البنود اللي خصني نحمي الفرقة ديالي، خصني نحمي اللعابه اللي معايا، خصني نحمي المستقبل ديال فرقتي. وماشي غادي ندير مع لعاب اللي فيه الشك ودير علامة استفهام، غدا يمشي ديال فرقه اخرى. واش بيني وبين انا هاد اللاعب؟ اذا كان هاد اللاعب راه ماشي حتى في مصلحته. انا كنتكلم على لعاب بهذه الطريقة كفريق ما خصوش يتنازل هذه المسالة هذه، وما خصوش كاع يكون عنده شي حاجه، شي خلل. ونتكلم تاع اللاعب، حتى اللاعب شنو هي اللاعب اللي الناس هاد l'affaire هادي فالامارات، واخا كيسالي الميركاتو، الى فريق عنده الاحتياج ولا في la liste ديالو باقي ناقص لاعبين، كيقيدهم في 21 يوم، الا ولاو libres كيكاليفيهم. وكيفاش مشى libre من الوداد عادي؟ لا، فسخوا معاه الوداد. فسخوا معاه؟ لا، فسخوا معاه البارح. واش والله شوف، غنقول لك واحد القضية هذه، شوف، كيتحسب عليك واحد ال recrutement و finalement كتفسخ. انا ما كانش كاع اصلا دير مع عقد، ما كانش كاع اصلا. الا كان لعاب ما غاش نستافد منه ولا ما غاش وتا كاين علامات استفهام اللي واش غادي وغتحسب عليك واحد انتداب وانت ما درتيش انتداب. الناس ديال الوداد راه كنتكلموا على فريق ديال بطولات، كنتكلموا على Champions League، كنتكلموا على يمكن جا في شي ظروف كل شيء هذاك. ولكن تلعب حنا كنتكلم تاع اللاعب خصو يحترم الفريق، يحترم التاريخ ديالو، يحترم الجمهور ديالو، يحترم هذه مسالة انا كنشوفها. ماشي اي لاعب كيجي الفرقة ويدير اللي بغى. ولكن شوف، انا ما نظنش بان النصيري غيدوز عليه الدكاكه هذا. لا، يدوز ولا ما يدوزهاش عادل، انا كنشوف يخلص الوداد واحد 200 مليون. و voilà شي انا شوف. ما يمكنش. انا بالنسبة لي، شوف، هذا اللاعب هذا راه كل شيء. انا اللاعب لا جبتو بحال مثلا ما غادي، الا ما التزمش معايا غادي يخلص واحد 2 مليون درهم، مزيانه. ولكن يعني في نفس الوقت خصني نشوف هذا اللاعب اش دار، نشوف l'historique ديالو، واش هذا غادي يلتزم معايا. الا ما كانش غادي يلتزم معايا غندير معاه شي بند، شي بند اللي ما غاديش يتحرك كاع. الناصيري دار معاه بند: انا غنفسخ معاك، ولكن لا سيريتي مع شي فرقه خلص لي ال contrat ديالي. oui، وراه ملزوم عليه باش يدير هادشي عادل. خصو يخلص الوداد 200 مليون. ماشي صريفه. ولكن هاد اللاعب واش غادي يبقى غادي بهاد راه خصو براسو يمشي ولا ما يمشيش، انا يمشي يعطينا غير اتساع. شوف، انا لا كان شي واحد قريب لهاد اللاعب وهذا عاوتاني يعطينا اتساع قريب. ولا شوف، انا كنتكلم خصك الحاج تعرف علاش ما بغاش يلعب في الوداد. علاش؟ ما هذا هو المشكل. دابا هو ما قالش لهم ليه راه غيسيني في الوداد، ياك؟ oui. ما كاينش vol direct للمغرب، طلع لفرنسا وعاد هبط للوداد. هبط للوداد، سينا مع نصيري، خرج بان راه سينا مع الوداد، صيفطوا ليه les SMS: ارجع ولا. لما شو لا كان داك الشيء ماشي هو هذاك ولا شنو؟ وقالوا ليه رجع، وعسكري تما ولا ما عرف شنو داير عندهم تما، قالوا ليه دابا ترجع، الا ما رجعتيش راك عارف. ايه، هذه مسالة سمعتها وداك الشيء ما خصهاش كاع سميتها. براسو هو بغى يمشي الان، بغى يمشي الوداد، خلص اخويا وسير. كنظن بان الناصري داير معاه بند: الا سينيتي فرقه تعطينا ال contrat ديالنا، فيها شي 200 وشي حاجه، واضحة وباينه الحاج. oui. دابا هو ربح، عرفتي اش غدير؟ هو دابا مالو ربح الوقت، بغى يمشي يلعب في الوصل بيد ما يخرج الحكم، عنده واحد شهرين، 3 شهور، 4 شهور، عادي يخلص الوداد. هادشي اللي je crois، والله اعلم بعلامة. لا، بحال شوف، بحال هذا النوع شي الوداد ما تنازلش على الحقوق ديالها، حيت غادي تربي اي واحد باغي يبدا يتلاعب مع فريق مغربي في هذا نادي مغربي ما خصهاش. راه شوف، راه غادي الوداد من الضروري غادي تسيني الواحد، لحقاش القيمة ديالو، surtout الرياضة والكره وهذا، وعنده امكانيات وعنده غادي يكون واحد الاضافه. ولكن في نفس الوقت الا كان شي تلاعب ديال هذا اللاعب ولا كانت شي حاجة ديال تآمر مع شي فريق اخر ولا هذا، ولا هو عنده شي افكار اللي تخليها سميتو، ما خصش الوداد تنازل على ما كانش. الى اي واحد يجي وبدا يتلاعب بحال هكا، باش تعطي واحد الدرس لاي لاعب اجنبي بغى يجي للمغرب، خاص يكون كلام اخر، يعرف راسو راه جاي. انا بالنسبة لي الا كان غادي يخلص واحد 2 مليون درهم يخلصها. علاش ما يخلصهاش؟ يخلصها، لحقاش انا عولت عليك وجبتك وقدمتك بانك غادي تكون عندنا واحد الاضافة للفريق الوداد، والوداد عندها Champions League، والوداد فريق ديال البطولات وهذا، وجيتي انت باش دير واحد السمية في الوداد، ما تجي تطور سميتك وتجي تعرف وهذا وتولي كتلاعب بالمسائل. ما خصش يكون، لحقاش خص يكون عبره لاي واحد اخر. الا خلينا هادشي داز، غادي يجي واحد اخر يبدا. نظن بانه غيخلص normalement 200 مليون الفريق الوداد البيضاوي، ان العقد مع الناصري كان واضح وبين. الا سينيتي في شي فريق، ان هذاك الشيء ديال الاعذار راك عارف، سينيتي اخويا شي فريق غتخلص contrat كلها. اذا دابا هو سينا، غيخلص contrat كلها الفريق الوداد البيضاوي، هادشي اللي كاين. قال لك سيدي، واش المنتخب الوطني المغربي غيلعب مع البرازيل؟ نتمنى نديروا شي ماتش مع البرازيل، pourquoi pas، ان شاء الله. قال لك بالعمري مضغوط عليه من بلادو، الله يسهل عليه هو وبلادو، شغلو هذاك، حنا ما شغلناش. كانت عنده فرصة باش يدير في ال CV ديالو لعب في الوداد، ولكن الوداد ثقيلة على ال CV ديالو، طاح، ما قدرش، طاحت ليه الورقة لان الوداد ثقيله. ال CV فيه الوداد وموندياليتو، اما هادشي صعيب باش الواحد يقدر يتخيل، لا هو لا بلادو يتخيلوا، صعيبة عليهم. طاح ال CV، طاح كل شيء. شوف، يكون ضغط لا ماشي ضغط، خاصو ياخذ، خاصو يكون عبره للاخرين. خلص ال 200، خلص عليه، هذا الشيء اللي كاين. شكرا لك الحاج. الله يبارك فيك. تحية كبيرة الحاج نجمي، تحية كبيرة كذلك خويا عبد الكريم اللي كان معنا في اخراج، كادير في التكنولوجيا. هذا عادل العماري كيحييكم، شكرا، الله يعاونكم وديما مغرب.